منبر صوت الشعب، الراي والراي الآخر، شعب واحد ووطن واحد. The U.S. Supreme Court Bluetooth connected. Oxen. طاف بالقلب وغنى الجمال وأذاع الكفر في دنيا الجمال وأشاع النور في سوق الليالي أي صوت دار بالأمس خيالي طاف بالقلب وغنى للجمال وأذاع الكفر في دنيا الجمال وأشاع النور في سوق الليالي
نعم هذا الصوت قد زاد حياتي بجمال دونه قصد اللبان، فهو للمجد نداء واستجابة، يفوت الظلمة للنور مهابة. يا شباب الغد أسنى لجوابا، يبتني الدين في الدنيا كتابا. يا شباب الغد أسنى لجوابا، يبتني الدين في الدنيا كتابا. إن عزمي فتاتي مستمر في ذاتي وبرآه بصفاتي، كل خير في حياتي لك آتي لك آتي وإني مكاني. مرحبا بكم مشاهدينا في نعم هذا الصوت قد زاد حياتي بجمال دونه قصد اللبان، فهو للمجد نداء واستجابة، يفوت الظلمة للنور مهابة. يا شباب الغد أسنى لجوابا، يبتني الدين في الدنيا كتابا. يا شباب الغد أسنى لجوابا، يبتني الدين في الدنيا كتابا. إن عزمي فتاتي مستمر في ذاتي وبرآه بصفاتي، كل خير في حياتي لك آتي لك آتي
إني أبتدي مرحبا بكم مشاهدين لمنبر صوت الشعب أينما كنتم، وسعيدين جدا أن نلتقي بكم. طبعا عندنا هنا في أمريكا ما مساء ظهرا، لكن في جنوب السودان أمسية الاثنين في جنوب السودان، وكذلك في السودان وفي أوروبا، وليلا في استراليا. لكن خلونا نرحب بكم جميعا في منبر صوت الشعب، وأيضا نرحب بضيوف بتاعتنا في حلقة بتاعت الليلة اللي قاعدين نفتكرها إنها حلقة مهمة جدا، وبناقش قضية مهمة جدا وتتعلق أيضا بالأمن القومي لدولة جنوب السودان، وأيضا لها تأثير على الأمن القومي في منطقة القرن الأفريقي، وأيضا شرق أفريقيا وأفريقيا بصفة عامة. مرحبا بكم. وزي ما نحن أعلنا للمشاهدين في الحلقة بتاعت الليلة التوبيك I don't know مالو ين مالو البيكتشر is not appearing to you. I think ممكن يكون ده شبغة. I will try to bring you up شوي عشان نشوف ليه مثلا ليه ما ظاهر لك الصورة. Okay, yeah, that is good. If that is good لو أنت قادر تشوفني هسه جميل جدا. خليني نراهب طبعا الحلقة الليلة أنا صديق فوقه أستاذ واحد من القيادات والكوادر السياسية، أستاذ يين ماسيو. ما داير نستخدم الكلمة بتاعت الجنرال والكلام الكثير ده. أستاذ يين ماسيو، وأيضا بنستضيف واحد برضو من النشطاء والكوادر السياسية أستاذ سامويل بيتر، وأنا صديف أيضا واحد من النشطاء السياسيين باشمهندس دومينيك أكوير، وأيضا مفروض للأسف الشديد مفروض يكون معنا في حلقة واحد من المحللين وكتاب وأيضا ناشط مدني أستاذ صحفي خالد محمد طه، وهو متخصص في شأن القرن الأفريقي. للأسف الشديد عنده مشكلة في الشبكة، ولكن هو ما يعني التزم بوجوده في الحلقة. أنا قبل بشوية كنا بنحاول إنه الشبكة في السودان أبد في مكان في تلفون ولا في موبايل عشان يخش لنا لايف،
لكن هو طبعا عمل حاجه كده كويس شويه، سجل فيديو وهسه تقريبا الاول فيديو رسله لي في التعليق بتاعه للاسئله، والفيديو الثاني لسه تقريبا هو شغال دارس يجاوب على الاسئله اللي رسلنا له وبسجله. اول فيديو وصل موجود معي انا شغله لاحقا. انا داير فيديوهاته كله يكتمل لانه عنده وجه نظر جميل جدا، وكزول كصحفي وككاتب وكناشط برضه يعني كان قاعد في اريتريا لزمن طويل جدا، واتخصص بالذات في الشأن بتاع اثيوبيا وجنوب السودان واريتريا وقضايا بتاعت القرن الافريقي والقضايا بتاعت افريقيا كلها، فهو متخصص. وانا بشكره يعني لو انت قاعد تشاهد خالد، شكرا جزيلا على الالتزام بتاعك، ويا ريت برضه تكمل لي الفيديوهين الثانيات الباقيات الاجابه للاسئله. الفيديو الاول قاعد انا جاهز لانه ممكن نعمل له بلاي للمشاهدين، وبرضه الفيديو الفيديوين الثانيات لسه ما جو، لكن لعد ما باقي لنا هسه مرحب بجنرال الاستاذ يين ماسيو موجود معي في الاستديو، وباش مهندس دومينيك أكوار موجود في الفيديو في الاستديو ايضا. نحن منتظرين استاذ سامويل بيتر، هو كان موجود قبل شويه لعدي ينضم لنا استاذ سامويل بيتر. وقبل ما نبدا مع نستضيف جنراليا وباش مهندس دومينيك، خلونا نشغل الفيديو بتاع التعليق الاجابه بتاعت الاولى، افتكر هي 6 دقائق بتاعت خالد. بعد ذاك نحن بنستمر من هناك لما ينضم لنا برفع بعده طوالي. كان سامو لسه ما وصل الاستديو، نحاول نستضيف ين موجود. والحلقه طبعا معلش جميل جدا. خالد انت موجود في الاستديو. خالد انت انا شايفك خشيت الاستديو، جميل جدا جميل جدا. خلاص انا خليني ابطل خلاص جميل. ما اعرف خالد ما لقيت اكتفيت. لين نشغل الفيديو ده للمشاهدين قبل ما هو افتكر. الإخوة الأعزاء والأخوات العزيزات، إدارة وجمهور ومتابعي منبر صوت الجماهير، مساء الخير عليكم كلكم. وفي البداية أود أن أعتذر اعتذارا شديد عن حدوث عطل فني تسبب في أننا لم نتمكن من المشاركة في اللايف المفروض أتحدث فيه بجانب عدد من الإخوة الأعزاء المناضلين وأصحاب الرؤى والإسهامات السياسية والمجتمعية والفكرية والرؤوية الكبيرة. هذا العطل جعل من عدم المشاركة في الحوار المباشر يعني تسبب جزء من الأسى والألم لدي. الحديث عن مدى تأثير زيارة الرئيس المصري الجنرال عبد الفتاح السيسي لجوبا وتأثيرات هذه الزيارة في قضايا القرن الأفريقي. المحور الأول كان بيتكلم عن شنو أهداف الزيارة ذاتها في الوقت ده يعني، ومع الأحداث
المؤلمة والمؤسفة الحاصلة في الجارة إثيوبيا، خصوصا وإنه يعني في ما يشبه الاتهام موجه لمصر بدعم الفصيل بتاع جبهة تحرير تجراي في هذه الحرب. أنا شايف إنه قبل الحديث عن أهداف الزيارة لا بد للإشارة لأنها زيارة تاريخية ومهمة جدا. من زاويتنا أول زيارة لمسؤول مصري رفيع المستوى من بداية خمسينيات القرن الماضي. يعني كانت زيارة الميجر أو الرائد صلاح سالم عضو مجلس قيادة الثورة المصرية واحد أبرز أعضاء تنظيم الضباط الأحرار اللي تمت في نوفمبر 52 اللي هي نفس السنة اللي قامت فيها الثورة في 23 يوليو 52. والزيارة الثانية لصلاح سالم نفسه كانت في يناير 53 ورافقوا فيها وزير الأوقاف الشيخ حسن الباقوري وأحد كبار المسؤولين وهو الأستاذ صلاح هلال. فمجيء الزيارة بتاعت السيسي دي بعد طول الزمن ده عندها دلالات وعندها مؤشرات كبيرة جدا. الزيارة دي عندها 3 أهداف كبرى، منها شق خاص بجنوب السودان متعلق بالعلاقات المصرية الجنوب السودانية، وبترتكز على 3 محاور برضو هامة. أولا البعد السياسي والعسكري، لأنه يا إخواننا مصر بتدعم الحلول السياسية حسب ما هو معلن، بتدعم الحلول السياسية في جنوب السودان وبتنادي بالاستقرار الداخلي واتفاق السلام أو تكملة اتفاق السلام. البعد الثاني بيتعلق بالجانب الاقتصادي، لأنه لو لاحظنا في تطور ملحوظ في العلاقات الثنائية والاقتصادية خاصة في مجالات تطوير البنى التحتية، مشروعات الري، الزراعة وغيرها من المشروعات، يعني بما فيها تأهيل الكادر الجنوب السوداني. برضو من الأبعاد المهمة في القصة دي وهو البعد اللي بيشمل المساعدات المصرية لجنوب السودان في مختلف المجالات. الشق الثاني خاص بالسودان، وده متعلق بشكل مباشر بالاتفاق اللي تم التوصل إليه الخاص بأنه مصر تعمل على حل القضايا العالقة بين شمال وجنوب السودان، زي قضية أبيع مثلا من خلال التحكيم الدولي ومستقبل الانتقال في شمال السودان وما يجب أن تكون عليه شكل السلطة الحاكمة في الخرطوم وتوازن القوى بين الأطراف، والمقصود هنا الأطراف العسكرية داخل السلطة السودانية نفسها. وده معناها إنه مصر عندها رؤية معينة حول كيف يجب أن يحكم السودان وبمن يجب أن يحكم السودان، ودي قضية مهمة جدا وهي أوسع من ما يمكن وصفه بعلاقات ثنائية بين جنوب السودان ومصر فقط، لتأثيراتها المباشرة على السودان ولتأثيراتها المباشرة على المنطقة ككل. خليني أنا أشكر المشاهدين. طبعا الفيديو بتاع أستاذ خالد هو طبعا ده التعليق الأول في الإجابة بتاعه للأسئلة.
أنا منتظر منه برضو إنه يرسل لنا الجزء من الفيديوهات، لأنه حاولنا قبل وهو شايف إنه أفضل له يسجل بدل ما هو يعني نستضيفه في الصوت. أنا كنت داير أستضيفه في ماسنجر في الصوت، فحاول إنه يسجل. أشار لنقاط أنا أفتكر بعلق عليه بعدين الناس المتحدثين والمتحاورين في المنبر. وواحدة من القضايا أنا قاعد أفتكر إنه من يحكم السودان وكيفية حكم السودان، طبعا جزء من أجندة بتاع السيسي، أنا ما أقدر أعلق عليه. خلوني نرحب بمتحدثين. خلونا نرحب بأستاذ ين ماسيو، طبعا قائد وناشط سياسي منذ زمن طويل، وايضا يعني انا ممكن نقول برضو اديب واستاذ. مرحبا بك ين ماسيو. برضو خلينا نرحب بباشمهندس دومينيك في الاستديو، ولاحقا ينضم لنا استاذ سامويل بيتر. خلينا ندي فرصه للضيوف بتاعتنا، نبدا بالجنرال ين ماسيو، نديه فرصه يسلم على المشاهدين. تفضل سعادتك. اهلا وسهلا باستاذ ادوارد، وأنا بحيي صديقي المناضل الباشمهندس دومينيك، وأنا بحيي برضو الأستاذ المناضل سامويل بيتر في غيابه، وأنا بحيي المشاهدين الأعزاء والمشاهدات العزيزات، وأنا بحيي أستاذي المناضل بالمناسبة من بداية الثورة إلى اللحظة أخيرة، الأستاذ خالد محمد طه. ناس كتار ما بيعرفوه، نعم، لكن يعني ده الزول الثورية ده شالها بكل أوجه الثورة المعروفة، سواء كان كفاح ثوري مسلح أو سياسي، فكان قاعد في كل الميادين في شرق، ودافع عن حقوق الشعوب المهمشة إلى اللحظة. وبالمناسبة يعني دي فرصة عظيمة إنه نحن نقدره ونحييه برضو في هذه العجالة. وشكرا جزيلا على الفرصة، والمشاهدين الكرام جمعا. شكرا جزيلا أخي ورفيقي ين ماسيو. وأنا بشكرك إنه أنت أشرت لنقطة مهمة أنا ما ذكرت قبل عن خالد محمد طه. وطبعا زي ما أنت ذكرت هو الرجل مشهود بالصمود والنضال، ومن يعني القيادات الآدوا للسودان مؤخرا قضوا جزء كبير من تاريخ حياتهم الصامتين مناضلين من أجل قضايا الجماهير والاستقرار في السودان. تحية لك أستاذ خالد، وأنا بشكره. يعني هو طبعا لم يتردد إنه نستضيفه في الحلقة بتاعت الليلة، ويعني قبل أنا قعدنا هنا فور وايل قاعدين نحاول إنه نعالج المشكلة، وأنا جيت عرفت إنه المشكلة بتاعه في الإنترنت، يعني حاول باللابتوب ما في طريقة، وكذلك بالموبايل، وهو فضل إنه يسجل الآراء بتاعه. شكرا لك مناضل، وربنا يبارك فيك ويستمر الصمود. تفضل باشمهندس دومينيك. شكرا ادوارد. برضو خليني اضيف صوتي على الصوت بتاعك، ونسلم على مشاهدين بتاع منبر صوت الشعب، وخلينا حي الرفيق اخونا يين ماثيو، واخونا استاذ سامويل بيتر، واخ خالد. يعني واحد فينا سعيد جدا انه يكون في وسط بتاع يعني ناس مهمين مفكرين في نفس الوقت، انه يعني هنا نتطرق ونتكلم في قضايا مهمة اللي بيهمنا الشعب بتاعنا بتاع جنوب السودان، والشعب بتاع السودان، والشعب بتاع القرن الأفريقي بأكملها. لأنه التطورات اللي قاعدة تحصل في إقليم بتاعنا ده يعني قد يخوف الناس، بالذات في مرحلة اللي احنا قاعدين نعيشوا
في المنطقة إنه في صراعات، ودائما وأبدا إذا كان في صراعات جديدة يعني قاعد تخش، أكيد هيكون فيها نوع من يعني خوف وعدم الاستقرار حتى في منطقة كله. ف يعني أنا بحاول بتكلم بإنجليزي وعربي so that I can balance between the two. But I'm very happy to be part and parcel of this group discussing this very important issue. So we will be patiently listening and also contributing bits and pieces so that at least at the end of the day we also give the readers analysis of the current political dispensation that is happening in our region. Thank you very much, and we'll take it from there. شكرا جزيلا باشمهندس دومينيك. مشاهد اتمنى من المشاهدين لو قدرتوا تعملوا الشير لللايف بكون كويس خالص. يا ريت تعملوا الشير للحلقه. استاذ سامويل بيتر هو ظهر في الاستديو ولكن اختفى، عمل دروب. انا اتمنى انه يعود مجددا. خلونا نبدا في طبعا الحلقه بتاعت للناس المشاهدين. لو في اسئله انتم ممكن تكتبوا الاسئله تحت، بعدها هنا ناخذها نطرحها للمشاهدين للمتحدثين. الحلقه بتاعت الليله نختفي بحاجه زي ساعتين ولا ساعتين ونص مع المتحدثين فقط، وان شاء الله في الايامات الجايه هنا ممكن نتواصل. انا رايي برضو الزمن بتاع استاذ يين كذلك استاذ سامويل بيتر، لذلك تركيزنا كله يكون على المتحدثين. النقطه الثانيه ان هنا طبعا اهميه الحلقه هي جات على الاساس كلنا كشعب بتاع جنوب السودان بنعلم انه النظام في جنوب السودان لم تتيح الحريه السياسيه للاحزاب السياسيه، وكذلك للنشطاء في كل المجالات المختلفه بما فيهم النشطاء المدنيين. لذلك نحن في اداره منبر صوت الشعب اخذنا المبادره بتاع انه القضيه متعلقه بمستقبل بتاع جنوب السودان، مستقبل اجيال جنوب السودان، مستقبل وجودنا في الاقليم، وكذلك بيتعلق بشعب بتاع جنوب السودان بكل مكوناته المختلفه. خلينا نبدا السؤال الاول مع الاستاذ يين ماثيو، اللي هي الهدف وتوقيت الزياره الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي في ظل الظروف التي تمر بها الاقليم وبالذات القرن الافريقي، الازمه في ازمه تغراي، وايضا اننا الصراع الجنوبي وكذلك اننا الصراع بتاع سد النهضه التي لم تصل لنتائج واضحه حتى الان برغم انه تم تجنيب النجيله، ولكن نركز على الاهداف بتاع الزياره سيسي في الوقت ده بالذات لجنوب السودان. تفضل كاميرا ديان. الزيارة دي أصلا يعني تأتي ضمن الزيارات المتتالية لرئيس سيسي في ملفات لها علاقة باستراتيجية بتاعت مصر بعد ما جل الحكم يوم 3 يونيو 2004 في لجنة 15 مصرية. اللجنة دي أصلا وضعت استراتيجية معينة فيما يختص بوضع مصر وتحدياتها، وخاصة في قضية لها علاقة بالموية. طبعا في استراتيجية قديمة بتاعت إنه كيفية إنه الموية الموجودة في النيل الأبيض الناس يستفيدوا منها، لأنه الموية دي قاعدة تتبخر طبعا حيث أنها بتجي من المرتفعات إلى المنحدرات، لأنه كلما تتجه نحو جنوب القارة الأفريقية كلما ارتفاعا، وكلما عندما مشيت نحو الشمال كلما كان الانخفاض. هذا يعني إنه الموية أصلا جارية لبلدهم،
والنيل زي ما بنعرف علمونا في جغرافيا زمان انها بتنحدر من الحضب الاثيوبيه ومنطقه البحيرات تجي مع الفيكتوريا وبيصب في بحر الابيض المتوسط اللي هو اخواننا المصريين هناك. يعني الكلام ده بقوله ببساطه انه الزياره دي اصلا ما زياره عشوائيه، دي زياره صحيح كان المخابرات بيعدوا لها، لكن كانوا دايرين التوقيت الحقيقي. فالطيب اللي انا داير اقوله انه شنو ببساطه، انه الزياره ده اصلا ده تنفيذ لخطه بتاعت مصر اللي وضعها اصلا اللجنه ال15. ماذا وضعت هذه اللجنه؟ اللجنه دي خطت استراتيجيه بتاعت انها قسمت الدول في اسيا وافريقيا واوروبا وامريكا الى دول ممكن تكون محايده او دول ممكن تكون صديقه ودول ممكن تكون عدوه. فاذا يجب تهيئ باقي دول، ويجب انه يتم تمتين علاقه مصر بهذه الدول عشان مصر تقدر تلقى السيوله والسهوله بتاعت سلاح واي مواد هم محتاجين لها فيما يختص بمياه النيل. دي الخطه كده بالمناسبه من دون مزايدات. الخطه الثانيه هم خطوا انه يعيدوا انتشار بتاع الجيش المصري. الجيش المصري كان متقوقع اصلا في قضايا الداخليه، وغيروا سياستهم من بعد 1800. يعني لانه 1800 مصر اصلا كانت من الدول المستعمره. الحكايه دي مهمه. ومصر اصلا ما كانت عندها رغبه انها تتدخل عسكريا في استراتيجيتها الجديده في ال19 غير ال18 اللي استعمرونا فيها. ولكن الان في اللجنه بتاعت 15 ده هم غيروا السياسه. قالوا مصر لازم يكون عنده مد خارجي، لانه هذا المد الخارجي عنده علاقه بالامن القومي المصري. ولما نتكلم عن الامن القومي، الامن القومي ما شيلت سلاح ولا ما شيلت سلاح ولا شيلت مسدس ولا انا ضابط امن. كلام ده لاخواننا ديل اللي بيفتكروا انه سكيورتي تاخذ مسدس وتقول انا جنرال فلان وكذا. لا لا لا، الامن القومي فوقه اكل، يعني فوق الجانب الاقتصادي، فوق الجانب الغذائي. هو الامن ذاته في مفهومه الواسع ما عنده علاقه اصلا بالسلاح. السلاح ده عباره عن وسيله عشان الباشبوس بديل يفهموا. لكن ده ما كلامنا يعني. نعم، مهم جدا مهم جدا، واصل. فمصر في موضوع الامن القومي قالوا انهم يعيدوا الانتشار بتاع الجيش، وبالتالي عملوا خطه انه لازم يقووا القواعد حقتهم. وهم اختاروا قاعدتين، قاعده بتاعت محمد نجيب شمال مصر عشان يشوف الامن المباشر، الامن المادي ده شمال الغاره، وبعدين معسكر برنيس. وطبعا قاعده محمد نجيب دي قاعده عسكريه بريه، دي قاعده عسكريه بريه، لكن فوقه صواريخ بعيد المدى وفوقه حاجات كثيره يعني ما ضمن السؤال، لكن دايرين نقولها عشان تساعدنا. تفضل. هذه واحده. وبعد ذاك معسكر البرنيس، اول قاعده بتاعت البرنيس. وقاعده بتاعت البرنيس دي قاعده جويه وواقع جنوب واقع جنوب مصر، او الجنوب الغربي ولا الشرقي ما اعرف. هذه القاعده الجويه البحريه خدوها قريب، وهي قريبه طبعا من هناك البحر الاحمر، البحر الابيض، اريتريا، جيبوتي، طوالي منطقه القرن الافريقي. دي حاجه مهمه ضمن الاستراتيجيه.
عشان كده ضمن الاستراتيجية ده شفنا تدخل مصري مباشر في ليبيا بطريقة أو بأخرى. يعني حاجة دي ما كانت موجودة في عادة بتاعت مصر في القرن ال 18 في القرن التاسع عشر بعد ما غيروا سياستهم. طيب بعدين التقوية بتاع العلاقات الدبلوماسية دي واحدة من الاستراتيجيات اللي هم وضعوها للسبب عشان يلقوا سيول القروش وعشان يلقوا سلاح ثقيل اللي بيخليهم هم يحققوا أي حاجة حقتهم لهم علاقة. يعني هذا ليس تهليلا، دي معلومات متوفرة حتى في النت. أوكي؟ وبالتالي الثلاثة الاستراتيجيات دي فوقوا كلام كثير. طيب أنا قبل ما أدي فرصة للزملاء الثانيين أنا داير أختم بكلام معين. أول حاجة السيسي ده هم أستاذ إدوارد. نعم. يعني سيسي ده ما تم اختياره سايد، ده زول ملم بملفات قديمة وهو كان ماسك الملفات دي، وهو مش كان عسكري وبس. السيسي ده بالمناسبة هو كان مدير بتاع إدارة بتاع المخابرات. أنا ما أعرف الناس عارفين الكلام ده. هو كان مدير بتاع إدارة المخابرات الحربية والاستطلاع. طبعا الاستطلاع ده فوق استطلاع داخلي واستطلاع خارجي، يعني اللي هو ريكونسنس. والديبارتمنت ده اسمه كده. يعني شوف المصريين ده المستهبلين خلاص. هو طبعا لما تتكلم عن الحرب اوريدي الحرب ده فوق المخابرات فوق الاستطلاع. ما هو استطلاع ده ممكن يكون استطلاع مادي واستطلاع خبري واستطلاع له علاقه باجهزه وكده، يعني معروف ضمنا. لكن هذا الرجل المدعو سيسي هو مدير بتاعت هذا الديبارتمنت. يعني دايرين نقول شنو؟ انه موضوع السد والاستراتيجيه اللي قالوا ده مخطوطه هناك والرجل عالم به. نمرة 2 الرجل ده كان وزير الدفاع برضه، هو وزير الدفاع المصري والإنتاج الحربي. لازم أكرر الكلام ده. قبل قلنا وهو كان مدير الإدارة بتاعت المخابرات الحربية، ما مخابرات ساكنة، مخابرات حربية. أوكي، نحن في السودان بنسميها المخابرات العسكرية أو الاستخبارات العسكرية. أوكي، يعني ديل بس مقدرينه منه أنت كيف تتعامل مع معلومات ذات علاقة بالحرب. ما الامن العام اللي فوقه معلومات حتى اقتصاد وكده and so forth. لكن الرجل برضه لاحظ ده تسميته بقى وزير الدفاع والانتاج الحربي. يعني معناه الملفات ده هو كان ماسكها. طيب في فتره بتاعت الرئاسيه الاولى استاذ إدوارد، السيسي ده زار 76 دوله، قام ب 76 زياره اقصد في 36 دوله في افريقيا واسيا واوروبا. دي كلها زيارات خارجيه. اتخيل 76 زياره في فتره رئاسيه حقته الاولى اللي هي من 200 ل 200. يعني في فتره من يوم 3 يونيو عام 2014 الى يوم 2 يونيو عام 2018 السيسي قام بزيارات مهمه. هذه الزيارات كان لها علاقة بس بقروش واشتراء أسلحة وصواريخ والطيران يا أستاذ إدوارد، والمعلومات ده متوفرة. يعني دايرين نقول شنو؟ إنه في هذه الزيارات ال76 في 36 دولة أبرم اتفاقيات عسكرية واقتصادية. مشى وين هو الرجل؟ مشى يونان. طبعا مشى يونان لانه ده خط نهري، ده خط بحري اقصد ما نهري. معلش مخي مع نهر ما يبي. لا ما في مشكله، ما في مشكله. بعدين هو اليد الايمن للرئيس الراحل حسني مبارك، خد ده برضه فوق. الله يخليك يا استاذ دومينيك، الله يخليك. وبالتالي زار اليونان، ويونان طبعا معروفة إنه دي منطقة مهمة بالنسبة لمصر، خاصة إنه يونان ضد يعني أنتي طوالي بتاع تركيا، وده واضح حتى في صراع بتاع القبرص. الحتة دي مهمة، وبالتالي أي تسهيلات
عشان تجي زول يسموها شنو؟ يسموها ند. الاثنين نساويين اللي راجلهم واحد بيسموهم شنو؟ المشاكل بينهم دي النديه. براد انت استاذ اوكي الضرات يعني النديه. فلكون انه الزول ده يمشي يونان دي ضربه كويسه جدا، ده فيما يختص بعدو تركيا، لانه الاثنين دول ما بيتلموا، وده معروف ضمنا يعني، بس دايرين نذكر الناس. الحاجه الثانيه المانيا وفرنسا لسببين. المانيا لسبب يعني بتاعت بواخره والاطواق البحريه دي، يعني السفن اللي قاعده تمشي تحت مويه. سبمارين سبمارين غواصات. اللي هي بالعربي بيسموها الغواصات. الغواصات البحريه. طبعا المانيا في التكنولوجيا ده معروفه عالميا يعني، وبريطانيا في المجال ده، وفعلا عمل صبغات حاجاتهم كلها في الصيانه كويسه. ومصر قدرت تشتري 3 غواصه من المانيا ووصلت في مصر as I'm talking to you now. لاحظ الفتره دي تمت كلها حاجات عسكريه واقتصاديه، يا قروش يا سلاح، عشان ما نمشي بعيد يعني. لكن استاذ ادوات ما تنسى، انا ما نسيت سؤالك انه لماذا هذه الزياره؟ نعم. بس انه نقول للناس انه الزياره دي ما جات ساعه، دي حاجه مخططه لها ومؤقته because of 1 2 3، وده الكلام اللي انا قاعد اقوله هسه. اوكي. منها فرنسا، وفرنسا طبعا اوريدي من فرنسا اشتروا طيران 29 28 الف وجيم، ودي طيران طبعا متقدمه شديد، يعني بتهلك في مدى بعيد زي 2000 ونيف كيلومتر. فدي الطيران اللي هم دايرينها. وبرضه روسيا وهم عملوا الصفقه بتاعت سيخوي في فرنسا لقوا 6. يعني لاحظ انه الجماعه دول بقى عندهم طيران، يعني القاعده بتاعت برنيس ده هسي ملانه كلها طيران بتاعت سيخوي الميش 29 28 الف بيجين، دي موديلات حقتها، ودي كلها اتلقت في الدول ده بالاضافه الى بريطانيا وبيلاروسيا. ولاحظ بيلاروسيا، شوف يعني المصريين دول بيلعبوا بالتناقضات ده كيف. لكن لانه بيلاروسيا ده طبعا ده سوق بتاع اسرار، خاصه الدوله دي فوق صواريخ الجماعه دي عايزينها زي صاروخ 117 خ او كي اتش بيسموها، نقول خ ولا نقول شنو انا ما اعرف، المهم نجتهد يعني كي اتش اللي هو يقابلنا خ ولا يقابلنا كاف ما اعرف. اوكي. وده صاروخ طبعا بعيد المدى. طيب انا كلام ده داير اقوله ليه؟ ده ما تهليل، ده عباره عن معلومات متوفره انه الزول ده في فتره الرئاسيه حقته الاولى من اللحظه دي كان وكرر من 3 يونيو 2014 ل 2 يونيو 2018 الرجل ده اشتغل في هذا المجال. السبب اللي بيخلي انه الرجل ده يطلب الحاجات دي كلها دي دايره لها هو كلام. داير اختم بانه مشى دول افريقيه، مشى ايثيوبيا طبعا لانه لما بقوا في رئاسه it was important انه هم يمشوا هناك. لكن لاحظ مصر كانت قريبه من اريتريا الى انه تم الطلاق، وده لعبها كويس يعني احمد اول ما جاء كسر القيود مشى اريتريا وشال في قلبه، وهسه اريتريا لاعب لعبه ثانيه، مع انه اريتريا ده كان ممكن يكون اقرب محل الجماعه دول ينفذوا فوق السياسه حقتهم. فبرضه الجماعه مشوا افريقيا، ايثيوبيا، تونس، غينيا، سنغال، النيجر، كوت ديفوار، موزمبيق، وبالمناسبه وغانا حتى قبل كم اسابيع من الان عملوا اتفاقيات خطيره جدا. دي حاجه مهمه الناس يعرفوها قبال زياره بتاعت جنوب السودان ده، عشان هم يقووا موقفهم في التفاوض، يقوموا موقفهم دوليا. وطبعا امريكا بوجود ترامب ما في داعي انا اتكلم عنه، ده كلام واضح، وترامب في كلامه بتاع المكالمه واضح، فانا لا احتاج انه اتكلم في الموضوع ده. مشيوا جنوب السودان اذا مشى لانه ده خط بتاع تنفيذ، بعد ما ضمن سلاحه، بعد ما ضمن قروشه، جنوب السودان والسودان وإريتريا وجيبوتي. طبعا برضو مصريين طلبوا
انه يدخلوا قاعده عسكريه في جيبوتي، وطلبوا وكتبوا ورقه لجنوب السودان دايرين قاعده عسكريه. اوريدي في السودان في منطقه كاوتسي 2010 في توقيع، يعني في اتفاق يا استاذ ادوارد ما بين السودان في يوم 27 يوليو 2010، وفي قوات الساقه قاعدين في منطقه كاوتسي عملوا حتى عمر بشير. البروفات الجويه اللي اتعملت قريبات ده في القاعده العسكريه في الشماليه ده عباره عن تكمله بتاعت ناس اصلا موجودين قوات الساقه، جزئيه منهم قاعدين في منطقه كاوتسي، لا عشان الناس يعرفوا. اضافوا فيها بروفات جويه على ياتو طقس مع التضاريس حقتنا، عشان انه الضربات الجويه دي ممكن تكون كيف، والقوات الخاصه دي ممكن تعمل هجومات كيف. دي ما هديه ساي، دي ما شغله ساي، دي شغله مقصوده يعني. وفقا للمعلومات دي جاءت هذه الزياره الى جوبا. طبعا الاستاذ الدكتور كير whether he likes it or not هو امام حاجتين. طبعا هو بيفتكر انه هو شاطر يلعب الضبابيه، مصر يقول له هاي انتوا خشوا، لكن خشوا ككوادر طبيه، خشوا كناس بتاع ري المصري، هم يود فوق ري مصري؟ ما في. ولا الامراض بتاع جنوب السودان ده يا اخوانا هي منتشره في ما يود يا استاذ ادوارد، انتوا الجنوبيين مالكم معانا يا اخي. يعني الا بس مش تلقوا امراض يجي يعالجونا نحن المصريين. دي جزء من المنطقه اللي انا منحدر منها. يا باشمهندس، ولا الاثنين باشمهندسين واستاذ سامي. انا شوف الحجاره دي، شوف انه مشى ودوم هناك فلوج قاعدين ككوادر صحيه وقاعدين، لكن ده كله مخابرات ولافين كري مصري. لكن في معلومه ثانيه استاذ ادوارد، انه الجيش المصري اصلا ما محتاجين انه يودوا جنوب السودان ثاني. نعم. هل نعلم انه القاعده اكثر دوله عندها جيش في الامم المتحده في جنوب السودان ده مصر؟ انا ما اعرف الناس بينسوا الكلام ده. يعني مصر ده اكثر دوله مساهمه بجيش في جنوب السودان، وهم قاعدين هسه في شكل UN، يعني اقل هفشه these gentlemen are there. وشوف مصر كان مكبكب انه دير يجيب جيشه ده لخطه اصلا مسبقه، فحسي ابدين يا ينفذ، وده جاب الزول ده يا ينفذ، يا امور كثيره بتقطع ما واحد في اثنين. الزول ده ما اخذت في رقبته هبل، كل مره بيقبل منها من مصر، بيقبل قروش من مصر وحاجات كثيره من مصر، وهم ما يقدر يكذبوا انه مصر ما عندهم الحديد. الحديد داك يعني لا بسيطه، وما يقدر يكذبوا انه مصر ما عدتهم قروش، وما يقدر يكذبوا انه الطيران المصريه الجويه ما ضربت ولن ولا ضربت القواعد بتاعت IO. بالمناسبه يعني من الخطا بالمكان انه الناس يفتكروا انه ده يوغندا يا ضربت براها، لا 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 لا، بالعكس، الطيران اللي كانت ضربت باخره بتاع دولن ونحن شهود عيان وخلوا الباقي، دي طيران مصريه. يس. خلي الزول ينكر الكلام ده. اوكي. ماذا بقي لنا؟ اذن بالكلام ده كله انا بفتكر انه الزياره دي في لها اسباب مباشره، واسباب المباشره دي المذكوره دي ذكرها اتنويك. قالوا الامن الاقليمي، قالوا معرف توطيد العلاقات، وهذه العلاقات كانت وطيده اصلا. الى متى تستمر هذه الدويلات يا اخي توطد؟ يعني كل مره تضيف حبل، يعني هو في شنو؟ ما قويه كده اصلا. اما موضوع انه جنوب السودان كدوله رافضه قاعده مصريه عسكريه، انا ما اعرف اي قاعده ثانيه. المصريين اوريدي قاعدين، يعني القاعده العسكريه ده بتبقى كيفين يعني. ده كلام اصلا مجاوب عليه ضمنا. والاسباب الغير مباشره، وفعلا بالمناسبه استاذ ادوارد الزول ده ناقش مع سلفاكير انه كيف
ممكن يدعموا الناس دي. ولعلم الجميع ما معلومة جديدة إنه التجراي كانوا مصرين إنه ما يطلعوا من منطقة مكلي، كانوا مصرين إنه ما يطلعوا، لكن عملوا مراوغات. أول حاجة نقلوا سلاح ثقيل، نقلوها في الجبال ومناطق محصنة شديد عشان الدبابات تصل فيها ما في. دي الأيام الأولى، ودي مصر يا قالت لهم كده لحد ما يلقوا لهم شنو طريقة مباشرة لدعم المباشر. لكن فور ناو قالوا لهم يستمروا بحرب العصابات، وكلام ده take it from me and you will see what is happening. الآن حبشوا خشم الأستاذ الدكتور سلفاكير عشان يقول رايه. رايه طبعا yes، لكن ما هيعلنوا but you will know this in the days to come. أنا اتكلمت كثير، أنا أخلي فرصة للزملاء الثانيين، لكن أصلا الأسباب المذكورة دي ما هي الأسباب دي، أسباب مباشرة وأسباب غير مباشرة. دي أسباب له علاقة بالتنفيذ ويا قلناها. الأمن الإقليمي ده أوريدي طبعا لما يقولوا الأمن الإقليمي خد فوق استفهام، هي توامن إقليمي وين؟ جميل. جميل، شكرا جزيلا أستاذ يين ماثيو للتحليل الجميل والمفيد للجميع. خلونا نرحب بأستاذ سامويل بيتر في الاستديو. قبل ما أنا أدي فرصة لباشمهندس دومينيك وبعد ذاك أنا أدي فرصة لأستاذ سامويل بيتر، ده أستاذ ين ذكر حاجة مهمة جدا عن الأمن القومي، وفي عدد كبير جدا من أبناء جنوب السودان. الشيء ده مهم جدا لنا كلنا بالذات المتحدثين. خلوني أنا داير ندي حاجة بسيطة عن الأمن القومي، لأنه أنا هنا نتطرق له خلال الحوار بتاعنا الليلة. الناس المشاهدين في كتابين أنا دايركم الناس ترجع له، لأنه أنا لاحظت من خلال متابعتي خلال الأيام الماضية إنه إننا الناس ما ملمين بالأمن القومي معناه شنو. في كتاب بتاعت واحد اسمه جوزيف روم، وطبعا لو جينا بتخصص هذا العالم هو عالم فيزيائي، عالم الفيزياء وخبير في التاريخ في تغيير المناخ وأمن الطاقة. يعني الراجل ده ما يقول أنظره we have connection somewhere in physics والتغيير المناخي، وماجستير بتاعي في تغيير المناخ. So we have a connection somewhere مع العالم ده. هو الكتب كتاب صدر في سنة 1993 تحت العنوان الأمن القومي، الجوانب غير عسكرية، الأمن القومي والجوانب غير عسكرية. أنا داير الناس ترجع للكتاب ده لأنه مهم جدا إنه الناس تثقف على مستوى جنوب السودان. الكتاب العنوان بتاع الكتاب بالإنجليزي هو Defining National Security the Non-Military Aspect. أرجعوا للكتاب ده. الكتاب يتكلم عن العناصر بتاعت الأمن القومي اللي هو ركز على الأمن الاقتصادي والأمن البيئي وأمن الطاقة كعناصر غير عسكرية للأمن. الكتاب الثاني اللي أنا داير الناس ترجع له، الناس المشاهدين للحلقة، ونمشي للمتحدثين، اللي هي الكاتب بتاع الكتاب هو هندي، أكاديمي هندي، واسمه يدرج براكرار whatever بليري، حاجة كده اسم في النص كده very complicated. لكن المهم هو عنوان بتاع الكتاب اللي هو الكتاب بتاعه في الأمن القومي ضرورات وتحديات National Security Imperative and Challenges. الناس ممكن ترجع للكتاب ده. الناس ترجع للكتاب بتلقى الكتاب. الكاتب والأكاديمي الهندي، وطبعا في الكتاب بتاعه هو ذكر عناصر كثيرة جدا عن الأمن القومي. خلينا أذكره عشان برضو نستمر. أول حاجة الأمن العسكري، الأمن الاقتصادي، أمن الموارد، أمن الحدود، أمن السكاني، أمن الكوارث، أمن الطاقة، الأمن الجيوستراتيجي، أمن المعلومات، أمن الغذائي، أمن الصحي، أمن الإرقي، أمن البيئي، وأمن الإنترنت، أمن الجيني، وده نقطة مهمة جدا، وأمن المائي. جبال أستاذ يين ماثيو كبرضو خبير وعسكري وجنرال برضو في الجيش، هو يتحدث عن تلك العناصر. خلينا ندي فرصة لباشمهندس دومينيك. أستاذ سامويل بيتر عمل دروب try to come، بعدها بندي فرصة
تفضل باشمهندس دومينيك. انا داير اتعلق على الاجابه السؤال اللي جاب عليه جنرال ين اللي هي الاهداف بتاعت الزياره. Yeah, shukran. Let me say this, and let me agree with what General Yien Matthew have said. If you looked at this visit per se, I think this visit, like what General Yien Matthew have said, comes within the context of the strategic interests of Egypt. And for you to understand the strategic interests of Egypt, you have to go back in the days when the water agreement was signed. This water agreement was signed. It has given Egypt the parental role. And for such a long time, Egypt will always continue to be adamant in the usages of this water of the Nile, because Egypt thinks that it is only in its strategic interest that the water of the Nile is the source of the life of the Egyptians, forgetting one fact, that whether you are in the upstream or you are in a downstream component of the Nile water or in the riparian states, water has been a source of a security to the livelihoods of the people and in the stability of the ecosystem. It is very important. And so for Egypt to only consider that it is only in its strategic interest that the water of the Nile is so important is a question that has pushed other members of the Nile Basin to continue to claim their shares in the Nile. And the central question that were put to Egypt was that, with whom have you signed the agreement? Because you all know that the agreement of the water Nile was signed between the colonial masters, even on behalf of Sudan. And in 1955, they went and ratified this agreement. However, in this agreement, the biggest portion of the Nile water is at the behest of the Egyptians. It is the Egyptians that are benefiting. So if you look at all the presidencies of Egypt, they will all agree on one unanimity. This is the issues of water. And that if you tempered, like what Mohammed Morsi said, that if there is a decrease in the oil, then it is going to be substantiated by the blood. And therefore, when you look at the justifications of what General Yen said, because Egypt from time immemorial was so much concentrated with its relationship with the Arab. It is then and there, in the aftermath of the developments around the entire Arabian Peninsula. You may all be aware historically that out of all the Israeli-Palestinian war, it was Egypt that was actually burned by the brunt of this war. The other Arab countries will only, give money to substantiate, their claim of this Arabism. So Egyptians were destroyed, and that has come to their sense, made them to come to their sense to reorient their national interest alongside their political interest, and make them to now think of going towards the African continent. And I agree with General Alien, because the only justification that will make you to upgrade your defense mechanism is because you have a feeling that the countries that are around you are actually causing a problem to your national security. And we may remember as Junubin, and that goes to the leadership that is in Juba, because Egypt has been always so adamant
Yes, Garang at many times was able to visit Egypt. But thanks to the leadership of the other African countries who decided to pressurize Egypt and say that, you know what, we also have our rights in the usages of water. And that is why in 1999, this issue of the Nile Basin Initiative came about. And when the likes of Ethiopia said, and I vividly read what the Julius Kambarage Nyerere said, that our interest and our security, national security, and our right of the usage of water cannot be determined by the livelihood of Egypt. And therefore, Ethiopia is saying that with all the water that is in the Ethiopian highland, because the Ethiopian highland and the Blue Nile is contributing to 85% of the water that is going to the Nile. But Ethiopia is under poverty. So to the Ethiopians, the Great Renaissance Dam is actually a dam that is going to alleviate its people. And you may remember Egypt has vividly, and this is through the diplomatic and marathonic diplomatic missions that Sissi and the Egyptians have done in trying to coin Egyptian or to basically sabotage the building of the Grand Renaissance Dam. But against all the odds, the Ethiopians, through Meles Zenawi, decided to go ahead with the groundbreaking ceremony of the Grand Renaissance Ethiopian Dam, and they built it. And so this dam has reached an advanced stage where the Egyptians can never do anything, and the Ethiopians are ready to fight. You know, the Ethiopians are ready to fight, and guess what? The populations of the the Ethiopians were partakers in the constructions and the financing of the Great Ethiopian Renaissance Dam. So there is a sense of belonging. Now here comes the issues of national and strategic interest. Al-Amn al-Qawmi. To the Ethiopians, any person who is now tampering with the dam is tampering with the national security of Ethiopia, and therefore it warrants a fight. And whether these are the Tigrayans or whether these are the Oromos where Abiy Ahmed comes from, or whether it will be South Sudan or Egypt, Ethiopia is ready to engage itself in a fight to the last drop of the water. So now if you look at the visit of this current gentleman to South Sudan, there is a general sense that now Ethiopia is a done deal. Whether the filling of the dam will take 10 years or 20 years, that is not the case. Ethiopians are so determined that they are going to fill the dam, whether you like it or not. Now, the remaining aspects of the people that are in the downstream is actually Sudan and South Sudan. Remember, there is also a dam that Uganda wanted to build in Karuma. Now, the only place where you can be able to safeguard water is the portion of the areas that are coming from South Sudan. So Egypt, in their quest to now make sure that there is no any other mega construction in this portion of the land, they will want to come and also, you know, safeguard that interest. And that is, I remember we also have the Fula. These are Fula 1, Fula 2. We have the Beden, we have the Lucky. Okay? And for South Sudan to jumpstart in its development, we may want to use the hydro potentials of our place so that at least we can be able to fuel the industrial development of our country, because you can never develop a country like South Sudan using generators. And this is what Egyptians will wanted to convince the leadership of South Sudan that, you know what, we will give you the generators to fire your light and, you know, your industry.
which is something that is also a lovable stock. So going forward, when a high-profile person like a president comes, there is always a message that comes with it. Now we know, like what General Yien Matthew have said, Egypt is trying to gain a diplomatic sympathy of the region, because the Nile Basin Initiative is still an active thing. And now there is a disagreement over certain provisions. That is why Egypt decided to abstain and not to sign this agreement. But again, if you look at the overall, cuts or the ideas of the members of the 11 members that are in the Nile Basin, they are saying that without prejudices to whoever is in the Nile and the tributaries, there must be an equitable usage of the resources for the benefits of the countries that falls within this area. So these are some of the things that are so very important. Now the guy has come to cement this. Of course, in the event, there is going to be war, then what General Yien have said will be history, because exactly Egypt would have secured a free moving airspace within the territories of South Sudan. And my fear is that if war of that magnitude is to happen, then the theater of fighting is going to be South Sudan. So we are not going to be left out of the brunt of the war. We will face our shares because of our lack of our strategic interest. Because we are saying, if the strategic interest of Egypt is in the water, what is our strategic interest as South Sudanese? As leaders, as politicians, we are supposed to know and underscore our strategic interests, so that when we are coming to negotiate with countries like this, like if you know you have strategic interest in the usage of the water. So to us, as a people of South Sudan, I think there's something that is yet left for us to be worried about, because the leadership that we have in Juba does not care. And over the years, we have seen them, taking gifts and borrowings and all this kind of stuff. And because we know there is no free lunch, either you are caught with your pants down, or you subscribe to whatever you have agreed. And that is why when you hear the repercussions, of course, we heard whether these are rumors or not. Of course, they've come out at the level of the Ethiopia and at the level of South Sudan. And I have talked with one of the Ethiopian colleagues who happened to be a PhD student in one of the universities that we were studying in it. And he said that the GRED is a strategic target. Any person in the Horn of Africa wanted to play with Ethiopia will respond. And by the way, Ethiopia also have one of the biggest force in the whole of the region also, synonymously to Egypt. And so when we are to engage in such a magnitude, then you can realize that the area is going to be an area of war and bloodshed. But let me end with this, that Egypt has already said that the water of the Nile is a red line. And if we are to, and everybody, if anyone is to tamper with it, then it is going to be their blood that is going to substantiate these things. And my fear is also, because there's a lot of water that is in the Sud area, despite the fact that the Sud area is a Ramsar site, because this is an area where, birds and all these kind of things it is an ecosystem for particular species. Now, there is a talk that was since 1983 about the construction of the Jongale canal.
And Egypt is so interested to see to it that this Jonglei Canal is dug so that there is an unhindered flow of water, down the stream to Egypt. And by the way, in one of the agreements of the 1929, also said that even the rainwater, if it falls on the ground and join the distributary of the Nile, Egypt has a say. And it also said that, and this is what the other members have said, that you can never construct anything in the Nile unless you consulted Egypt. So these are some of the circumstances that we are seeing as a matter of fact. But for Sissi to come at this particular moment, he is so mindful of the fact that he wanted to cement his consent in the event they are going to fight with Ethiopia. What is going to be the end result? Is South Sudan going to contribute with them in this or cooperate with this in this endeavor or not? And if it is going to happen, then what will be the roles of the Egyptian? Because we also heard, that they have come and agree in all the cooperation areas, including Askarian, cooperation in the areas of military, which is also so central. Military. And how are you going to cooperate militarily? You're going to cooperate militarily in the event that there is a preparedness to engage this military, because we know also Salva Kiir wanted to live in power, and this cooperation will also turn amount to him, fighting the free-minded forces that are wanting a change in this country. And so going forward, these are some of the things that is so pertinent for Salva Kiir to keep himself in power. But otherwise, when you look at the strategic interests of South Sudan with regards to this visit, I think it is Egypt that has gained the bigger, cut of the movement, and it has managed to underscore, because it is very important in the interest of Egypt to also have one member, because it is only Sudan that is always standing with Egypt, even within the negotiation of the Nile water basin discussions. Because the last time I checked was Sudan said they will never engage into any discussion with Egypt. With Ethiopia, that may not include Egypt, because if you look at the development of the Grand Ethiopian Renaissance Dam with regards to the flooding that is happening in the areas of Kassala and Gash, I think that dam itself is going to help that area from these floods that we've been seeing in Sudan. But again, because there is that element of a twist, and this element of this Uruba that is uniting these guys, they could not go further with such discussion. And so for him to gain another African country like South Sudan into its site, to him it is an added value. And so it is Egypt al-Mustafid min az-ziyara wa laysa Juba Sudan. So I'll stop at here, hoping that we will chip in later, so that we can be able to look at this thing from another angle. Yeah, shukran. Thank you very much, Engineer Dominic. خلينا ندي فرصة لجنرال ين. عندنا we have a lot of questions. By the way, I'm going to limit any chance to 6 minutes. لو زول you feel like هو داير زمن زيادة، عندنا ممكن ندو زمن زيادة for more analysis, because we have a lot of questions and we need to answer those questions. السؤال جنراليا لو انت لاحظت
نحن ممكن نلخص الزيارة بتاعت السيسي لجنوب السودان في مسألتين مهمتين، اللي هي إعادة إحياء مباحثات حول قناة جنجولي، لأنه أنت كان حللت بتصل للنقطة دي واحد، والجانب الثاني اللي هي التواجد المصري العسكري في جنوب السودان. ما تعليقك على ذلك؟ وأنا داير الجنرال يان شوية تركز لنا في الأهمية بتاعت الحفر قناة جنجولي لجمهورية مصر العربية وتأثيراتها السلبية البيئية والاقتصادية على الشعب بتاع جنوب السودان. تفضل سعد. عمل أنمير لنفسك ين. Yes. داير أبدأ من نقطة يعني مهمة ذكرها الباشمهندس دومينيك، اللي هي قضية لها علاقة بمنطقة بتاع السد. إنه هذه المنطقة أصلاً عبارة عن أنظمة بيئية ايكو سيستمز، وفيها أصناف حتى نادرة جدا من الكائنات الحية، والحديث عن ايكو سيستم مربوط بحديث عن توازن بيئي، والحديث عن توازن بيئي عكس طوال إخلال بيئي. ولما يحصل إخلال في نظام بيئي طبعا عنده كونسيكونس بتاعت حلاك، سوى إنه الإنسان تاج بتاع these ecosystem a crown of these ecosystems، أو هو جزء من هذه الأنظمة. طبعا ده جدل موجود في دراسات بيئية. But this is not where the problem is. أنا داير أبدأ بالنقطة دي لأنه هي مهمة عشان شعب جنوب السودان يقدر يفهموا الحتة دي. أصلاً مصر بتفتكر إنها يعني تنسينا الواقع اللي حصل لما هم بدوا إنه يتم حفر بتاعت قناة جنجولي، والسبب الأساسي أصلاً هو السيطرة بتاعت المياه والتقليل من التبخر لسببين: حفر قناة جنجولي، لكن at the same time برضو جابوا أجندة تانية قال تطهير النيل. اتخيل تطهير النيل نايل بيوريفيكيشن من شنو؟ طبعا يقول لك أعشاب، لأنه الأعشاب دي طبعا بتكون أنظمة بيئية معينة، هو بالنسبة لهم يعني بيمنع من الجريان السريع بتاعت المويه اللي بتخليها تجري من منطقة بتاعت التبخر. معناه خطوا استراتيجيتين علميتين. طيب الحاجتين ديل طبعا لو حصلوا، أول حاجة بيحصل للخراب اللي موجود في هذه الأنظمة البيئية، لأنه التوازن البيئي في منطقة بتاعت السد أو المنطقة ده بالتحديد مؤسس على species diversification. وبالمناسبة النظرية ده ما كلام ساكت، يعني ده كلام مهم، خلي أهلنا ده اللي يفهموا. يعني هسي أنا ما بضرب لي طيرة ساي ولا حيوان ساي، لأنه أنا عندي إحساس بأنه ديل عندهم أهمية بيئية معينة لهذه المنطقة. أهلنا ديل ما بيفهموا النقاط دي، هم بيفتكروا إنه شغلة دي سهلة لكده. طيب لما يحصل حفر لقناة جنجولي طبعا هتكون في آثار بيئية في الأنظمة البيئية، لكن at the same time المناطق الموجودة على ضفاف النيل هتحصل فيها كوارث. وطبعا لما يتم تغيير بتاعت هذه الأنظمة، دراسات علمية ثبتت إنه هتحصل مشكلة في التساقط precipitation، تساقط بتاعت المياه. ودي حاجة مهمة. يعني نحن الكائنات البيئية دي، يعني المطرة دي ما عبارة عن تبول بتاع كائنات سماوية كما تخيل للبعض، لا. ما المطرة دي نفس المياه الموجودة اللي هناك التي تتبخر في درجات
حرارة معينة تتبخر، وفي درجات حرارة معينة تتحول إلى حالة سوائل وتنزل لنا كأمطار. بالضبط. دي حاجة مهمة. يبقى لما يحصل حفر لهذه القناة هيكون في تغيير في أنظمة بيئية، ما كده فحسب. المناطق الموجودة على ضفاف النيل هيحصل لها خلل، وخلل ده يعني فوقه هلاك. ومش كده وبس، التساقط بتاعت المويه هيحصل فوقه خلل، بحيث انه الكسبان هنا منه. طبعا مصر اوريدي من يومها بتستفيد اي ثينك بنسبه 20%. باشمهندس دومينيك ممكن يعمل لي كوركشن، دي معلومه قديمه اي ستيل ريمبر يعني، لكن انا ما اعرف. يعني 20% من النيل الابيض اللي هو بيتاسس من انتاج اكثر المويه دي، اللي هو 80% الثانيه جايه من الحضبه الاثيوبيه. الحضبه الاثيوبيه يا. طيب هم دايرين يوقفوا هذا التبخر لصالح مشروعهم. عشان كده المصريين بينظروا لنا ان احنا كموارد يا استاذ ادوارد، ما بينظروا لنا كبشر. وهم بيتكلموا عن امنهم القومي ويتناسون الامن القومي حقتنا. and this is وكويس قبل انت ذكرتنا بحاجات مهمه. لا يمكن الشبكه حاول ارجع تاني جنراليا، حاول ارجع دومينيك. ممكن لو عندك يعني كان عندي لك سؤال، لكن لازم نرجع لانه انا داير اتعلق في تلخيص بتاع الزياره. دايرين نلخص الزياره دي، اهدافها اللي هي مثلا احياء قناه جنجولة وتواجد العسكري المصري في جنوب السودان كخطوه استراتيجيه. تفضل. بعد ذلك ين كان رجع انا بوقفك وخليه يواصل لو عندك. يا اوكي شكرا. اتمنى انه هو يجي بسرعه، لانه الكلام اللي هو قاعد يتكلم فوق ده كلام كان مهم جدا. you know so that people can also understand that the ramifications of the ecosystem in that area with regards to evaporation and precipitation, that one will definitely affect this area. Our problem is that, and one thing they're trying to convince our people is that there is floods in that area, not knowing that those floods can, if our country, our government was to invest so well, we wouldn't have those floods. And like you said the other day, انه في بلدان تانيين بتلقى انه النيل ده ذاته بيبنوا الاطراف بتاعه بيبنوا حتى ما يخلي المويه دي في المجرى بتاع النيل هناك. Yes. But let me come to these central questions. You see, like we said the other time, and I agree with what General Yien Matthew have said. After the assumption of the Islamists in Egypt and the volatility of the region, it was in the strategic interest of Egypt that it needs to now expand its military tentacles into these regions. And of course, they are also mindful of the fact that South Sudan is also a volatile area. And by the way, and I agree with General Yien Matthew, when I was in Darfur, there is also a contingent of the Egyptian army that was brought along the African mission in Sudan. So the participations of the Egyptian contingents in those missions is so very effective. Now, they are not just coming like that, they are coming within their strategic interest. We also understand that South Sudan as a region, as an upcoming player, as a result of the division of South Sudan, is so strategic to the interests of Egypt. And that is why they decided to have a military presence. But the military presence is also hovering around the strategic interests of Egypt in the Nile water, especially after 2011,
2010 and 2011, when the GRD was commissioned for construction. And the attempt of Egypt all along is that they need to maintain their presence around. And the only way they can be able to do that, is to use the army. And the army in Egypt is not just an ordinary army. The army come in terms of professional outfits. Whether these are doctors, whether these are corps of engineers, and how I wish we could professionalize our army. And that is why we are talking about the professionalization of our army, so that at least we can be able to have all these units within the army, so that once something like that can happen, we can also be able to participate as peacekeeping forces in all these places. So what they came to South Sudan with is that they are coming as a peacekeeping forces, part of the UN forces in South Sudan. But they wanted to have a presence in South Sudan because of the nearness of the territorial integrity of Ethiopia, and that is why we were not surprised, when the Ethiopians were saying to South Sudan that, please, when it comes to the issues of water and our problem with Egypt, you have to get out of it. But we have seen the presence of Egypt, like General Yien Matthew have said. There's already the presence of Egypt through the UN system in South Sudan. I was hearing that there's already 10,000 in Malakal. There's already 10,000 in Equatoria. There is already 10,000 in Baragazal. And this in and of itself is a force. In the event, war is to happen between Ethiopia and South Sudan, then the proximity of South Sudan, to Ethiopia will help, the Egyptian in trying to fight this war so successfully. Because like what General Yien Matthew have said the other day, that yes, if you look at the distance between Egypt and Ethiopia, it is over 2,000 and something kilometers. Now, for you to have flights that can come to this area and bombard and go back, it will cost them a great deal of time. It is not going to be an ineffective, kind of an engagement. So the only thing is that they have to have a base. But again, giving also a base to South Sudan may also entail occupation, because it is very simple for you to come, in a country, but to get out of this country through this kind of agreements or what you call al-protocolat al-askariya, it is going to be so very difficult, because in these military protocols that is between South Sudan and Sudan and then Egypt. Egypt can be able to enter in the space of South Sudan because of this protocol that they have signed, and that in and of itself is actually an act of an aggression. Now, guess if something could happen between South Sudan and Egypt, we will be used, or we will be fought not only by the contingency that is coming from Egypt, but by the contingency that is coming in Sudan. That is now presently in Sudan, because these guys have ammunition, they have the logistics of war that can be able not to only overrun a country, but they can be able to destroy even the SPLA that we are seeing, because the SPLA does not have the defense capabilities, just as Egypt has. Egypt has an infantry, a very strong infantry, and it also have an air defense capability. And if they were to use this air defense capability, then that can entail them even overrunning South Sudan.
So we are saying that the leaders that we are having in South Sudan are currently making a very great mistake. This is not a time for us to, for example, enter into such protocols with countries like Egypt, so that at least at the end of the day, we can render our national security or our defense, system vulnerable, to the foreign aggression, because we have learned all along that the interest of Egypt lies around the water, and Egypt can really fight with anybody so long their interest of water is safeguarded or is not safeguarded, and that is a danger in its own unique self. So in the times when we are seeing a problem, for example, in the areas of Tigray and the areas of Ethiopia per se, and Egypt having a vested interest because of its interest in the water, then you can also see that it is not only going to be the region or South Sudan that is at a risk, but the region itself. And the most awful thing is that they are going to use South Sudan as a hub, to launch their attacks. Although we heard, that the president said that South Sudan will not be used as a hub to launch any attack in a neighboring country or used to destabilize other country. What we are left to worry about is that there is a tendency that through help to dissidents that are coming, whether it is from Eritrea or whether it is from South Sudan, and we are going to see a proxy war, by the way, because if Sudan is to help, or Sudan and South Sudan is to help the Ethiopian Tigray and in putting their pressure against the regime that is in Ethiopia, then there is a likelihood that Ethiopia will also do the same in South Sudan. And so we will be destabilizing the region through also a proxy war. So this in and of itself, in the Abad, Abad that does not really, end with South Sudan and Egypt alone. And like I said earlier, that if we are not also very serious, the theater of war is going to be in South Sudan. Now, recently we heard, and they said that it is a rumor, but of course, you will never rule out the fact that diplomatic, war always starts with issues of disagreement that will result into the withdrawals of ambassadors. Because if you ask yourself, even if they say, well, Morgan is there, attending briefing from the Prime Minister Abiy Ahmed, but what will cause, for example, the Ethiopian ambassador to Juba to leave without even any formal information, so that at least at the end of the day, they can come and treat those kind of accusations. It may be not right, but again, what we were also so sure in reading political, political stories around diplomatic relationship is that this trade of accusation may, in the long run, become a full flow or a fully fledged, diplomatic collapse, which may result in the end of the day, because, like I said, both countries has their own strategic interests. Egypt has already said that water is in its strategic interest, and Ethiopia has said the great Ethiopian Renaissance Dam is also something that is a strategic interest, because it's going to alleviate about how many millions people from poverty. So we as South Sudanese, we are supposed to also know what is our strategic interest in this. So does our strategic interest warrant that we need to harbor the Ethiopia, when we know very well that for example, Egyptians are
are already in their necks, or they are very antagonistic to Ethiopia, and by this military presence, especially around the areas of Pagak, because it is not the first time that we are hearing about Pagak, being an area of an interest to the Egyptians, and they were also asking, because if you looked at the war in Pagak was actually fought because of this reason, that they wanted to have this area so that this area can be an area that is controlled by the government, so that at least at the end of the day they can be able to do their business around this area. So that in and of itself is something to worry, let alone the plan that Egypt has put forward through one of these sheikhs, that it is in the interest of the Egyptian that they have to go to South Sudan and multiply, with these people, so that at least at the end of the day they can be able to change the demographic of the citizens that are there, so that when you take Egyptians to South Sudan, about 3 million in another couple of years, they will multiply to become maybe 12 million or something of that nature. As South Sudanese, we were supposed also, to worry about this development that is in the region. So military presence, when you look at it strategically, is not the best thing. If South Sudan is interested, South Sudan is supposed to build its interest around technological things in areas of human resource development. These were some of the things that we want, and not a military presence, because there is no military personnel in short in South Sudan. What we need to do in South Sudan is that we need to create a safe haven for direct foreign investment, and the only thing that can really foster these things is the element of is the element of peace. We don't want more war. Great. Any foreign military presence in South Sudan will generate resentment and animosity. Is it what we want? I think the answer is no. So whether these are the Ugandans, whether these are the Ethiopians, or whether these are and by the way, these notions of the peacekeeping forces, these guys are there for money. When they are there as peacekeeping forces, they will be paid by the systems of the UN, because their presence is there, is looked as they are there to maintain peace. But if we were to ask ourselves, why do we have to create a situation of war in our country so that we wanted people to come and keep this peace to us? Can we not keep our peace ourselves? So we need to keep our peace, and the only way we need to keep our peace is to professionalize the army, because the presence of these forces in that area will continue to render our SPLA, our South Sudan Defense Forces, in a vulnerable situation, because then there will be a force that does not really, have the ability to even to protect its territorial integrity, because an army is supposed to protect the territorial integrity of a nation, something that we are not seeing, currently in South Sudan. So it is an area, my brother, that we need to really, worry about it, that the implications, though it in a short run, it looks good, because then it will maintain, for example, the presence of Salva Kiir and the likes of a Cold Core in power. But if you look at the long run, it has a ramifications, and this ramification is not going to be good, for our nascent country. Something that these leaders must be very mindful of it, and therefore you need to know whom you are choosing as a friend, and whom you are choosing to have a strategic interest and an alliance with, because that is very important, as a state, as a nation. Yeah. شكرا جزيلا باشمهندس دومينيك.
للاسف الشديد جنرال ين ما رجع، واستاذ سامويل بيتر هو ما رجع. وبالمناسبه يعني انا عندنا 25 سؤال في الحلقه ده، يعني احنا كنا دايرين نجاوب عليهم، واسئله مهمه جدا ومرتبطه او لها علاقه بمصيرنا كشعب في جنوب السودان. ين انا افتكر هو ما رجع، انا ما اعرف السبب. سامويل بيتر عمل دروب، واستاذ خالد محمد انا قبل طبعا زي ما انا ذكرت لكم انه هو كان عنده مشكله في انترنت. الصوت الثاني هو سجله ورسله لي، وانا نزلته في صفحتي الشخصيه لانه عندي مشكله في داونلود الفيديو في بيج او فيسبوك. ناس فيسبوك طبعا مشاكلهم كثيره. اللي انا داير اقوله للمشاهدين، افتكر ان احنا دايرين، انا بالضروره بتاع الوجود بتاع ين وسامويل بيتر، لانه نحن كنا دايرين ناس بتاع العربي، لانه الرساله لازم تصل للشعب بتاعنا في جنوب السودان، للمواطنين حقنا هم يسمعوا بالضبط، كنا دايرين يفهموا الواقع ده ماشي وين. ولهذا الاساس خلونا، طالما باقي لي متحدث واحد باشمهندس دومينيك، وهو الزول بتاع الانجليش باتن، والهدف بتاعتنا انه رساله تصل للشعب بتاعنا وللمواطنين، لانه دايرين نفهمهم. خلونا نحاول انه عملنا ساعتين ان ننهي الشو هنا، وبعد ذاك بنرتب ثانيه بشكل ثاني. I don't know what we will do. لكن طبعا انا ما في حاجه في يدي، وما في حاجه في يد بتاع دومينيك كالمتحدثين. ين يدروب داون، الوضع بتاعه طبعا مرات الظروف الامنيه في محله بيكون انترنت. سامويل بيتر يدروب داون، وده مشاكلنا طبعا اللي هو انه نحن بندي الناس، وبعد ذاك بيكون في مشاكل بتاع الالتزام والمواصله في النقاش. باشمهندس دومينيك، انا زي ما انا قلت قبل انه الحلقه هيكون بتاع ساعتين، وانا اشوف ثاني ممكن نجي مع باشمهندس في شو منفصل، او ممكن نجي مع جنراليين ثاني في حاجه منفصل. الاسئله دي طبعا مهمه جدا انه يجاوب عليهم. وجود بتاع ين وسامويل متحدث بتاع عربي مهم جدا، لانه في النهايه عندنا داير الرساله دي تصل للشعب بتاع جنوب السودان. خليني اسال السؤال الاخير، ومنه بعد ذلك نحن نقفل الحلقه. باشمهندس دومينيك، نقفل. انا راكتم الحلقه لان انا ذاتي انا زي ما قلت خدت ساعتين. انا داير تعلق على الخطوه المصريه. طبعا هي يعني بالذات الخطوه بتاعت بناء علاقه استراتيجيه مع جنوب السودان. في رايك هل لا تعتقد انه الخطوه دي جات لسد الطريق امام بناء سلوك جديده في الريجون؟ مصر متخوف انه سد النهضه هي طبعا ما هتوقفها، هي ما هتقدر توقف السد بتاع السد هتستمر. وبرضه التغييرات بتاعت الاداره الامريكيه جديده حسه بتاعت الديمقراطيين بقياده بتاعت جوزيف هتجي في السلطه، واداره ترامب مشت لانه ترامب قدر يخلق علاقات شخصيه بينه وبين السيسي، ولذلك قال للسيسي انت ممكن مصر ممكن تضرب السد بتاعت النهضه. الان مع الاصول بتاعت الديمقراطيين في السلطه والعلاقه الجيده بين الديمقراطيين والاثيوبيين هتكون عندها تاثير في الريجن او في القرن الافريقي، والسد هتستمر. في رايك انت مثلا الخطوه الجامبيه ومصر انه يخلق علاقه استراتيجيه مع جنوب السودان، والسودان انه في المستقبل يمنع الجنوب انه ما يخلق ما يبني سد في جنوب السودان، هل ده ما بيشكل خطوره لجنوب السودان ولا الشعب بتاع جنوب السودان؟ وهل نحن ما نعيد بغباء سياسي من القيادات السياسيه في جنوب السودان نعيد التجربه المصريه الاثيوبيه بتاع انه جنوب السودان تقع في مرحله بتاعت فقر المدغع، ويستمر جنوب السودان في مشكله بتاع عدم وجود الكهرباء، لانه مصر ما يقبل انه يتم بناء سد بتاعت فولو 1 and فولو 2. دي كلها وزاره الري في جنوب السودان خطط المشاريع دي وباقي فقط التنفيذ. لكن بطريقه الحاسه الماشي ده المصري تمنع انه ما يكون في سدود ثانيه بتتبني على شريط
بتاعت النيل، وجنوب السودان هتكون فريسة لذلك. فما تعليقك في الموضوع ده باشمهندس دومينيك؟ والله يا اخي this is a very important question. ده سؤال مهم جدا. يعني انا ما زي ما انا قلت لك، شوف لدى مصر في حاجتين مهمه جدا، انه الحصه بتاعت مصر في مويه النيل ده دي اهم حاجه للمصريين في الاستراتيجيه بتاعتهم والامن القومي. السد بتاع النهضه ده هيخلي مصر يفقد 20% من المياه، منسوب المياه اللي بتجي من هضبه بتاعت اثيوبيا. That is already there، معروفه. وده تخوف بتاع مصر، انه اذا في اي يعني شيء جديد يتبنى في النيل الابيض ده هيتاثر تاثير مباشره لحصه بتاع مصر اللي قاعد تجي في من مناطق دي لمصر. from the upstream to the downstream. This is a very important thing that we need to know. And انت لو اكدت برضو بالوجود العسكري في مصر بتاعت مصر في السودان، في حاله بتاعت انه جنوبين اليوم فكر يوم انه عايزين يبني سد في حوض بتاعت النيل ده، هيكون في مشكله. ومصريين القاعدين، عساكر المصريين القاعدين في الجنوب ده ياهو حيضرب جنوبين ذاته. And they will be ready to engage the SPLM whether we like it or not. زي ما انا قبل قلت انه الصد العالي ده ولا الصد النهضه بتاعت اثيوبيا ده هو يتبنى خلاص، هي في مراحل بتاعه النهائيه. الشيء الفضل انه دارين يملى مويه ده. فالمشكله بتاعت مصر انه مويه ده ما تتم ملأ بتاعه بسرعه. مصر دار قريب 20-30 سنه يتم فيها حاجه ده ملأ بتاع الصد ده. التوبين قاعدين يقول لا ما في منطق في كلام اللي انتوا قاعد تقول فوقه ده. يا اخي انا بملأ بتاع ده في 3-4-5 سنه. فدي كان المحور بتاع الخلاف بتاعنا الجماعه ده كان حول الكلام دي. That was the area of a conflict. لكن قال عشان مثلا ده اللي يوقف الكلام ده it is going to be a attack of war whether we like it or not, because it is also something that the Ethiopians have vowed to it, that it is in their strategic interest, because this dam is going to produce over 6,000 megawatts of electricity and it is going to take about 80 million Ethiopians from poverty. ديما مهم للأمن القومي الإثيوبي. It is very important. So everybody knows his own strategic interest in the issues of water. Now, الغبش ده يا وإحنا دل. If we want to learn from our history, زي ما أنا قبل قلت أنه اتفاقية بتاعت نيل من 1929 لحد 59 أدى لمصر الحق الأبوي في إدارة بتاعت موية. وحتى ما كده أنه إذا أنت عايز تبني أي حاجة في النيل ده لازم تكون في موافقة بتاع مصر. إذا مصر ما وافق الكلام ده المشروع ده ما بتتم بناء بتاعه. لحد ما دول بتاعت حوض النيل ده كلهم أجبر مصر على أساس أنه أنت إذا أنت كنت بتتكلم أنه أنت عملت اتفاقية ده بالإنجليزي يا زول هداك بريطانيا، روح لبريطانيين امشي اطلع حقك منهم. لكن احنا القاعدين في دول بتاعت حوض النيل ده لنا حق بتاعت انه نستفيد من المويه ده. And these principles of equal benefits of the waters of the Nile from the upstream to the downstream.
عشان كده these guys were able to push Egypt even to recognize the fact that South Sudan must, and the SPLA, you know, to continue to flourish as a force that is fighting the regime in Khartoum for a political dispensation. And that is why when South Sudan became an independent state, Egypt has to come and support it. Why? Why do you think that Egypt has to come? Why does Egypt has to run? Because the only portion that is left, remember, في كازان روساريس، في كازان بتاعت كشم الغربة، وفي كازان بتاعت جبل الأولياء، وفي كازان بتاعت ما أعرف في شمال السودان هناك في مروي ولا اسمه شنو أنا ما أعرف، حمداب ولا كازان بتاعت شنو؟ كويس؟ يا الخزانات دي يعني it is protecting water. قاعد يحجز مويه عشان المويه دي ما تمشي توالي لمصر. So like what Yien was trying to allude to, the only place where you can be able to now safeguard that there's nothing of such a strategic interest to be built in that area is actually the portion of the Nile that is within South Sudan. Because guess what? Why did you think we did not build the Fula? Why do you think we did not build the Beden? Why do you think we did not build the Lucky? You know, even when the projects of the dam implementation unit has completed its work, you know, and I have some colleagues of ours that used to work in the dam implementation unit. The whole project was sabotaged, you know, by the Egypt and the Egyptian presence. And that is why they were saying that, you know, we will give you generator so that at least you can be able to power your areas, you know. But we all know for you to make a meaningful development, you cannot power these things industrialization using generators. You need to have you know, turbines and dams that can be able to generate you efficient electricity. And so now we are the losers. Exactly. We were supposed to learn and tell the Egyptian, like what Mwalimu Julius Nyerere said, that it is not your right. So when Egypt come and tell us that, you know, it is water is our life and our civilization is built in a life, how about the civilizations of the Nilotic people of South Sudan? Nas Denka, Nas Shuluk, Nas Nuer, Nas Bari, Nas Mahdi, those people who are living around these areas of the Nile, you know, their civilization is also built around the Nile. And like we say, water is so strategic. It is a matter of security. And by the way, the next war is going to be a war that is fought around water. Because water, ashan ita matalga moya hilwa zaidi Canada, you will never get it anyhow. And that is why Egypt made it such a point that you know, all the waters and the distributors, if it goes into the Nile, then nobody is supposed to touch it again. ما فيش زول إنه تهبش المويه دي تاني. إحنا افترض ما نفتح مجاري بتاعت المويه. المويه دي افترض لو إحنا كنا عندنا عندنا مثلا استراتيجية قومية جنوبية, we would have deviated these waters. والله نلف مويه دي كده. ما هي كنا عندنا قروش, لكن خسارة القروشات بتاعنا إحنا كملناها في حاجات فارغة جدا. الآن you can see that, you know, places like Bor, like Mundri is underwater. Why do you think it is underwater? Because we failed to put a meaningful development into these projects. So if we were to build these projects in a manner that you know, addresses our national interest, you know, we would have not been there. So Egypt has come so that they can be able to safeguard that there is no any other meaningful project that need to be done in South Sudan. عشان كده بتلقى الرئيس المصري ده سواء كان في ملكال في واو, you know, في نيمولي, all these places are there, and they are there so that at least they can be able to gauge المنصوب بتاعت المويه ده, okay,
I know we are within the areas of a climate change, and that is why today you see that there's a lot of floods that are happening in some of these areas. But this does not mean that, you know, if we were to manage those resources so very well, we would have created a meaningful development out of it. So to answer your question, as South Sudanese, we were supposed to know that, you know, Egypt's interest is to come and protect its own interest within the water, and that is why in the visit of el-Sissi, they talk about the regional security that revolves around the water, the usage of the water Nile, you know, through aid. You know, although he did not mention actually the fact that there was Ethiopia that is actually benefiting from water. You know, like I said, if any dam is to be built in the areas of South Sudan, that is going to actually, you know, reduce the amount of the water that is coming or feeding the Nile or the White Nile, so that at least it reaches into Egypt. So Egypt is afraid because it's going to lose, you know, 20% of the water that is coming already from the Ethiopian highlands. It will never afford to lose another one that is coming from South Sudan. And that is why we were saying, our people are talking of agriculture, Edward, that we need to use agriculture, you know, in order to develop, or you have to use the oils in order to develop our economical growth. How are you going to make a meaningful development if you are not using irrigation? Because Egypt wanted to use water for irrigation. You know, why is it that we as South Sudanese can't use this water for irrigation? Why is it only Egypt? You know, so our people must come to their sense and understand that it is in the interest of our people. Even some of Desatu, tomorrow, if this, for example, if the Dongole Canal is to be dug, you know, some of these fish will never be in these areas because the sprouting ground will never be there. They will just go. You know, the water of the Nile runs so very fast. So all these breeding grounds will be lost. And who are the losers here? It is we, the South Sudanese. So we are supposed to know and understand what is our strategic interest. So when the government is signing contracts, engaging themselves into, you know, dealings here and there, you know, it is good to make bilateral relationship. Nobody is against any bilateral relationship, but you need to make this bilateral relationship within your interest. And so you need to understand your interest. Our interest is not only military or security interest. Our interest is not that, you know, you have to have a secret airport, for example, in Awanchan, and armed, for example, these guys, so that they can keep you in power. Our strategic interest is the resources of our people, that we need to use these resources so that we can unleash the potentials of this country for development. So, and a development will never come unless we have stable sources of power. So we are supposed to understand, and if Egypt is supposed to come and sign, for example, document with us, we were supposed to ask this fundamental question: is this agreement that we are signing is going to bar us, for example, from having a meaningful project in the Nile? If it is going to stop us from that, then this is not a project that is going to serve the interests of our people. And the future generation that is going to come, we will be, we will be bonded by this agreement that they were signing now, because it will be exactly like the 1929 agreement, like the 1959 agreement, that has given those countries the parental role to oversee the management of the water, to oversee the usage of the water at our expenses, because all of us are sharing. We are all members of the riparian community of the Nile. So the 11 members of the Nile are supposed to be benefiting from the usage of the Nile, and not only one person. And it is a sin for a new entry like South Sudan to be lured into this kind of a gesture, simply because it doesn't know its interest as a nation. So I'll stop here. قبل ما نختم باش مهندس، زي ما انا قلت قبل شويه،
انت اشرت لنقاط مهمه جدا في التحليل بتاعك، عشان كده انا كنت محتاج لك انت وين برضو جنرال ين تكونوا قاعدين كلكم الاثنين. في واحد هنا دين ميكيل دين، هو قاعد يتكلم انه جنوب السودان لازم يخطط لبناء دام من هسه. المشروع بتاع بناء دام في جنوب السودان وريدي مشاريع موجوده زي ما انا ذكرت قبل، وانا بنحاول نعيد الشو يوم تقريبا خميس صباح، والتراي بالتوقيت بتاعي هنا، ويكون بدري بالتوقيت بتاع يين ودومينيك. انا بستضيفهم بالصباح تقريبا يوم الخميس ان شاء الله. we'll try to eat a topic تاني، لانه انا عندي زي ما ذكرت قبل 23 I have 25 questions and all of them need to be answers because they are so very important. الحاجه الثانيه برضو هنجي نوري الناس السدود، الخطه بتاعت وزاره الري بتاع بناء السدود في جنوب السودان. عندي خطه ده معي go back to it. انا بجي اوريكم يوم الخميس، كان جينا بعد ذاك انا بناقش برا بعدين مع دومينيك وين برضو. قبل ما ندي اخر كلمه let us listen لاستاذ الصحفي خالد محمد طه. هو سجل لنا المداخله الثانيه، وانا دايركم تستمعوا للمداخله الثانيه، وهو برضو هيستمر يجاوب على الاسئله. وفي شو بتاع يوم الخميس نجي برضو نشغل المداخلات بتاعه كله، يعني لانه عنده مشكله في بتاع انترنت في السودان، من الصعب هو يخش. وزي ما انا قلت قبل، الهدف من الحلقه ده لهميته انه نحن دايرين نفهم الشعب بتاع جنوب السودان الخطوره وين والمشكله وين من التحركات المصريه الان في جنوب السودان. زي سؤال انا سالته لدومينيك، ودومينيك جاوب عليه بانجليزي، ربما الناس الثانيين محتاجين يفهموا بعربي، لكن بينكم وبيني مصر ما راح يسمح ببناء سد في جنوب السودان. زي ما قبل باشمهندس ذكر الكلام ده دومينيك، انه مصر ما راح يسمح، لانه الفضل فقط لمصر حتى الان ممكن يضمنوا هو النيل الابيض، لانه هسه بناء بتاع سد بتاع اثيوبيا هيقلل حاجه تقريبا زي ما ذكر دومينيك قبل من المويه تقريبا حاجه زي 80% ولا 50% من المياه النسيب اللي بتمشي لمصر. ده الوعي الان المصري قاعد تحدد بعمل عسكري ضد اثيوبيا لتدمير السد، لانه بيفتكروا انه مصر بتعتمد على الامطار والمويه اللي بتيجي من مصر. الخيار اللي بيكون موجود قدام الحكومه المصريه وهنتواصل فيه يوم الخميس، انه يضمن مصريين دايرين يضمنوا انه ما في سد ثاني بتتبني على شريط بتاع النيل. جنوب السودان ليس جزء من الاتفاقيات بتاعت اتفاقيات انتبه في عام 2010، وكده ده كان لسه ما بقينا دوله، ما كنا جزء منه كدوله. ولذلك الان نتيجه الوضع السياسي في جنوب السودان وعدم رغبه نظام سلفاكير في تحقيق سلام والاستقرار في دوله جنوب السودان، لذلك ين برضه شكله رجع، جنرال ين الشبكه بتاعه رجع. لذلك مصر الضمان الوحيد للمصريين انه يضمنوا جنوب السودان ما يتحرك تجاه بناء اي سد. وبعد ذاك مع الوضع المصري الجنوب مستمر فيه، ومصر طبعا هتشتغل ما يكون في استقرار في جنوب السودان، ما يتعصل استقرار خالص، لانه لو بقى في استقرار ورجعنا كلنا لمينا في محل واحد هيكون في مشكله في مصر، وممكن جنوبيين يتوحدوا ويحققوا طموحاتهم بتاع دوله جنوب السودان. ين رجع، خلينا نرحب به، و خلينا نشغل خالد لحد ما هو يسهر. بعد ذاك نحن ممكن نواصل في الشو، لانه انا قبل المشكله بتاعت انه لازم يكون ين موجود في الحلقه. يا دومينيك، الشق الثالث من اهتمامات زياره الرئيس السيسي لجنوب السودان هو خاص باثيوبيا وما يدور من احداث في اثيوبيا للتباحث حسب ما هو معلن حول التطورات الجاريه في منطقه القرن الافريقي وشرق افريقيا، وكيفيه العمل على احتواء تداعيات الاحداث دي المحتمله يعني والوارده جدا على المنطقه كلها، وخصوصا بعض التطورات الموجوده على الحدود الصوماليه الكينيه
والتطورات الموجودة على الحدود برضو الأوغندية وتأثيراتها على ما يدور في شمال إثيوبيا وفي إريتريا والتي قد تمتد إلى شرق السودان في الولايات الشرقية الثلاثة وإلى الولايات الواقعة في الجنوب الشرقي تحديدا ولاية النيل الأزرق وما عليها من تقاطعات مع جنوب السودان. وحسب ما هو واضح من المعلن في الاتفاقية إنه تم تنسيق الجهود المشتركة لتحقيق أمن واستقرار المنطقة. ده المعلن، لكن دائما لغة الإعلانات الصحفية العامة ما بتشمل كل التفاصيل اللي تم التوصل لها أو تم الاتفاق عليها. البعد الأهم بالنسبة لحكومة جنوب السودان هو البعد الأمني، ولأنه مصر موجودة في قوات حفظ السلام في الجنوب، بيظل برضو الموضوع بتاع ضمان إنفاذ اتفاقية السلام الجنوبية يعني واحدة من الموضوعات المهمة جدا والموضوعات اللي كانت قيد المناقشة أثناء هذه الزيارة. برضو التنسيق السياسي والعسكري والأمني خلال المرحلة المهمة دي يعني كان جزء من اهتمامات الزيارة، وكان برضو الغرض إنه يقيفوا على تطورات الواقع في داخل جنوب السودان وبين أطراف النزاع في جنوب السودان اللي وقعوا منهم على اتفاقية السلام واللي ما وقعوا لسه. وبالضرورة برضو كانت من أهم النقاط تطورات مفاوضات سد النهضة، دي كانت من النقاط المهمة جدا. برضو لو لاحظنا إنه يعني في ما سموه الطرفين رسميا تعزيز للتنسيق بالمواقف بين الدولتين تجاه القضايا الإقليمية المشتركة في القارة الأفريقية ومواصلة المسائل المصرية في مختلف المحافل الدولية والإقليمية لشرح طبيعة التحديات اللي بتواجه جنوب السودان ودعم الاستقرار والمصالحة الوطنية داخل الجنوب وحث المجتمع الدولي على الوفاء بتعهداته والتزاماته تجاه جنوب السودان. وده معناه يا جماعة إنه يعني مصر تعهدت بأنها تقوم بدور المبشر للقبول للموقف الرسمي الجنوب السوداني عند المؤسسات والمحافل الدولية وتيسير كل المطلوبات من حكومة الجنوب من المجتمع الدولي. وده يعد يعني اتفاق كبير جدا في مهمته وكبير في نتائجه وكبير في أثره ذاته، إذا كان على الفصائل اللي وقعت السلام أو على الفصائل التي لم توقع السلام بس بعد يعني، وبرضه كبير في أثره على ما يدور من حروب ونزاعات في دول الإقليم. برضه بنلقى إنه في الاتفاقية دي في أو في اللقاء ده في اتفاقية حول مواصلة البرامج التدريبية اللي بتقدمها الوكالة المصرية للشراكة من أجل التنمية، الوكالة المصرية للشراكة من أجل التنمية والتدريب في مختلف المجالات المدنية والعسكرية. ده معناه المسألة تحولت أو انتقلت إلى مربع الشراكة، وعندما نتحدث عن شراكة فذلك يعني
شراكة في الربح والخسارة أيا كان الاتجاه. في برضو اتفاق حول التعاون المشترك للاستفادة من موارد نهر النيل، ودي أخواننا كبيرة جدا. الموارد دي يعني كثيرة، ممكن نجاوب التفصيل في النقاط التالية من التسجيل بتاعنا ده. جميل جدا. ين عمل دروب داون. دومينيك حتى لو ين رجع هسه هنا هناخد 3 أسئلة والشو ده بنتواصلوا تاني في يوم الخميس. دقيقة التسجيل الثاني هو رسله لي، خلينا نشغل التسجيل الثاني. ينزل رجع خالد رسل التسجيل الثاني، خلينا ننزله وبعد ذاك نديكم فرصة للتعليق ونحن نعيد الشو يوم الخميس إن شاء الله. الجزء خليني ندي الجزء النقطة ده. لأنه مهم جدا. أتمنى إن شاء الله ين كان قاعد يسمع معلش الشبكة بتاع ين برضه نازل المشاهدين انتوا عارفين الظروف اللي هو فوق برضه في أفريقيا. we know إنه شبكة في أفريقيا ده مشكلة. خلوني نشغل الفيديو الثالث بتاع الأستاذ خالد اللي هو اللي فيه برضه نقاط مهمة لتحليله الجزء الثاني أو المحور الثاني من الحوار هو حول ملفات زيارة الرئيس المصري لجوبا، اللي هي بتشمل ملف المياه وآخر المستجدات في مفاوضات سد النهضة، ملف التطورات المتلاحقة اللي بيشهدها المحيط الجغرافي للبلدين، تبادل الآراء حول استغلال الإقليم بالذات ما يدور في إقليم تجراي الإثيوبي وبقية الملفات المهمة. طبعا يا إخواننا معروف إنه صوت مشهد شكل من أشكال عدم الاستقرار الأمني، وبيحدث تدفق للاجئين على كل دول القرن الأفريقي وجنوب السودان ضمن ذلك، يعني خصوصا في ظل وجود قوميات وأعراق يعني مشتركة وبتأثر على مجمل حركة المعيشة إن كانت مستقرة أو غير مستقرة في هذا البلد أو ذاك. عشان كده أثر الزيادة يعني في التوترات بيكون كبير جدا، وبرضه عشان كده أثر الزيارة بيمتد بالتأثير على مجريات مفاوضات سد النهضة ومياه النيل وأمن مصر والسودان والعلاقات مع جنوب السودان وإثيوبيا، وتمتد إلى كل دول القرن الأفريقي الكبير بما فيها إريتريا وجيبوتي وصوماليا وأوغندا ورواندا وكينيا. فالموضوع موضوع كبير جدا وما مفروض النظر له بسهولة يعني. لو لاحظنا إنه الزيارة دي حصل فيها اتفاق على التنسيق المتبادل تجاه التطورات المتلاحقة اللي بيشهدها المحيط الجغرافي للدولتين، وربط جهود جوبا في الوساطة
بين حكومة السودان والفصائل المسلحة السودانية الشمالية بالموضوع بتاع التنسيق المتبادل ده، والتوقيع على الاتفاقيات السابقة فيما يتعلق بالحركات الشمال السودانية واللاحقة التي لم تتم، برضو حيبقى في دور للجانب المصري فيه. ففي الحالة دي بيبقى الحديث عن أهمية هذه الزيارة ليس فقط محصورة فيما يمكن أن يحدث بين جنوب السودان ومصر، ولكن ما يمكن أن تحدث الاتفاقية بين جنوب السودان ومصر في التنسيق المشترك من أثر ومن تغيير على مجمل المنطقة. في كلام أو سؤال عن إنه هل مصر تريد حسم ملف سد النهضة من خلال دعم جبهة تجراي لضرب السد، ومنو حيكون المضرر الأول من الضربة؟ الواضح إنه يعني مصر زيها وزي أي دولة أخرى بتكون محتاجة إنها تحقق أكبر المكاسب الممكنة بأقل التكاليف، وإذا بقى ده بطريقة غير مباشرة يكون كويس جدا طبعا بالنسبة لها. لكن بيظل برضو طالما في إمكانية لتحقيق هذه الأهداف زي ما قلنا بدون أي خسائر مباشرة لهذه الدولة أو غيرها، بيبقى الخيارات الموجودة قدام المصريين كثيرة جدا. ونحن شايفين أو أنا شايف إنه ما حققته زيارة السيسي لمصر الآن كبير جدا بعد اتفاقه مع القيادة السياسية الجنوب السودانية، فقد تغنيه هذه الزيارة من كثير من الترتيبات المكلفة جدا. نشوفها كذا في بقية التسجيلات. يعني والله جميل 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 جدا أستاذ خالد، يعني بجد زي ما أنا قلت قبل للظروف بتاع الشبكة في السودان نحن كنا محتاجين لخالد في الحلقة هنا، وهو طبعا خبير في شأن القرن الأفريقي، ومتواجد طبعا في إريتريا وإثيوبيا لزمن طويل جدا. دومينيك باشمهندس دومينيك ظاهر في مشكلة في الشبكة بتاعت جنرال ين، وزي ما أنا قلت له حتى ين كان رجع أن هنا كنا دايرين ناخذ سؤالين فقط. أنا زي قبل أنا قلت شو هيكون ساعتين from the beginning، وأسا في مشكلة في الشبكة عنده تقريبا نعيد الحلقة ما نعيدها لكن نتواصل في الجزء الثاني يوم الخميس، لأن عندنا أسئلة هسه قبل أنت جاوبت على السؤال الرابع، باقي لنا 21 سؤال. جزء من الأسئلة ديل خالد بدأ قاعد يجاوب منه، لكن الأسئلة لسه ورا. أنا داير باشمهندس دومينيك تعلق على الكلام بتاع خالد أشار لنقاط مهمة جدا. عشان كده أنا قلت قبل للجنوبيين إنه طبعا التلفزيون القومي في جنوب السودان والعمل السياسي والمراكز بتاعت الدراسات والبحوث في جوبا ما مسموح للحديث وللتحدث او التحرك بكل الحريه في جوبا. لذلك بنستغل اللايفات في فيسبوك ويوتيوب على الاساس انه اكبر عدد من المشاهدين بتاعنا في جنوب السودان تصل لهم الرساله والاهداف شنو من الزياره بتاع الرئيس المصري لجنوب السودان، واين مصلحه بتاع دوله جنوب السودان. انا داير اتعلق خالد اشار انه
طبعا الاهم شق من في الزياره كلها ده الشق الامني، وانت اخذت تقريبا نقطه في هيك لما هو اشار للشق الامني معناه مصر طبعا داير يشتغل لتامين، وانت قبل جبت في سؤال ده برضه لسه انا ما جبت له، انا كنت منتظر يكون قاعد لانه السؤال عنده علاقه بالعسكريه وبالوجود العسكري والوضع في جنوب السودان وكذلك في الاقليم. ايضا اشار برضه انه التفاصيل ما كل التفاصيل طلعت، وانا بتفق معه، وده برضه مربوط بالاسئله الجايه اللي كان هنا برضه، وهنجي نجاوب عليه، هنجي نعبش يوم الخميس او نطرح لكم يوم الخميس. انه هل ده كله اللي طلع دي ما كل الحاجات فيه الكلام بتاع وجود الرئيس بتاع الجبهه بتاع تجراي في جوبا، ده الاسئله اللي لسه ورا ما وصلنا له. وفي معلوم برضه انه هو اجتمع مع السيسي اول امبارح في جوبا برضه في الاجتماع المطول وكده. انا دايرك برضه اين مصلحه بتاعت الشعب بتاع جنوب السودان؟ انا دايرك برضه من خلال الاجابه بتاعك ده يعني تعليقك عليه، مصلحه بتاعتنا وين؟ برضه لسه من ضمن الاسئله، وين لما نكون قاعد يوم الخميس انت وين علينا برضه هنرجع برضه نخش عليه برضه ونحاول نواصل في الحوار يوم الخميس. تفضل باشمهندس. يا شكرا، يعني خلينا نشكر خالد لانه الكلام اللي هو قال فعلا بجد كلام مهم جدا. It is very important. يعني هو قادر يلخص يعني حرفيا للشيء الدار في مؤتمر صحفي وحاجات التانية المكتوبه وزملاء من خلال زملاء. انت لو لاحظت حتى في الخطاب بتاع الخطاب الطالع من اتين ويك اتين انه احنا ما دارين يعني الناس اعلام يصوروا، في ناس بسيط يعني معينين من اعلاميين او تحضر المراسم دي. يعني حتى ناس اي راديو ما خلوهم هم يصوروا. اتين ويك اتين قاعد يقول الهادي حوارين ويقفل ما يصور. نعم. دي يا نفس الكلام الخالد قاعد يتكلم. حاجه الناس كله بيعرفوا دي الحاجه الدار في مؤتمر صحفي. لكن انت لو شفت مؤتمر صحفي ده وانت قارنت وحللت بموقف المصري ولا سواء كان الكلاميه والخطابات طلع من رؤساء هم قاعدين في بلدان بتاعهم هناك، سواء كان ده الرئيس مرسي ولا الرئيس السيسي، بيؤكد لك انه نعم الهدف الرئيسي للسيسي انه هو جاي عشان يأمن المصالح المصرية في جنوب في القرن الافريقي دي. And if you look at الكلام اللي طلع they talk about regional security. انت بقوم بتسأل you ask yourself this fundamental question: what kind of regional security are you trying to safeguard في ظل الوضع الراهن انه في مشاددات كلاميه وتحديدات سواء كان بين مصر واثيوبيا في ظل بتاع اتفاق بتاع مويا ده وصد النهضه. لانه لاحظ في كلام قالوا these guys زمان. عشان كده انا قلت انت لازم تقارن الكلام الزمان ده وحسه انه الرئيس المصري he has described the GRED, the Great Ethiopian Renaissance Dam, as an existential threat to Egypt. ده تحديد وجودي لدولة بتاع مصر. ليه؟ لأنه الموية بالنسبة لمصر هي عنده عمق استراتيجي كبيرة جدا. وأنا أتفق مع خالد. الزيارة في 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 نظر بتاع المصريين
هي حقق أهداف كثيرة كويس. remember أنا قبل قلت الكلام واحد أنه النايل بيزن انيشيتيف هم في 2010 ما وصلوا لاتفاق، وفي في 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 اتفاق بتاعت نايل بيزن دي في بعض من البنود ما اتفقت فوقه. الناس دي ما they did not agree on it. And if the members of the riparian state that using the water of the Nile, and by the way, all of them have agreed that they wanted equitable usage of the water of the Nile for the benefits of all the members of the riparian state. And there are 11 among them. So what does it mean for such a agreement? And like we said, whatever is not said out is what we are supposed to worry about, because we, as the people of South Sudan, we did not know and we did not even understand what was it that was discussed behind closed doors. Yes, they have talked about superficial issues that has got to do with the drip, that has got to do with tabadul. So wakanda tabadul askari or tabadul, something that is in the interest of South Sudan, because South Sudanese may wanted to continue to defend or to develop their military capabilities. But somebody like Egypt will never give you these things pro deo. No, there is always a condition that is attached to it. Unless we read whatever they have agreed in terms of the conditions, it will be very difficult for the people of South Sudan to understand. Now they talk about the maximization of the usage of water, of Nile water, and which they said should be a source of life and development. Now, if you ask ourselves as South Sudanese, as we speak now, is the Nile a source of life and development to us? We are not even benefiting from the fish, let alone electricity, water for drinking, water for irrigation, water for agriculture. But on the contrary, we know very well that the infrastructure of Egypt is built around Nile. The Aswan High Dam was built, and it not only that, it also affected the other parts of South Sudan. Of Sudan then. Halfa Jadida or Halfa Gadima Dumirat, Hurrigat min Kalamoya, because of the Aswan High Dam. Okay. Egypt understands, and I agree with Khalid. He understands so very well the conflict that is in both Sudan and South Sudan. And it has managed to use the same strategy with Sudan, and it is still using the same strategy with South Sudan. And that's why they were saying, we will help you in broadening the issues of war and peace between people who are actually having this conflict, so that we can be able to narrow the gap, or at least at the end of the day we can have peace in that region. But the interest of Egypt lies in the water. And if you ask yourself, does it warrant that Egypt helps us in the international arena, so that at least issues of sanction, because this is what we heard. Now, what happened to us as South Sudanese from 2013, to date? And if Egypt was supposed to help, what was the role of Egypt from 2013? Was it a role that was supposed to bridge the gaps
between the warring factions of South Sudan? That was not the case. It was a different role. And so let us also not think that Egypt would wanted us to bridge our gaps so that he wishes us so well. Egypt is after its interest. And that is why I agree with Khalid. The Malaf Bitat, although they did not speak about it, it revolves around the Renaissance Dam. And guess what Salva Kiir said? Salva Kiir said we wanted a dialogue. We wanted to encourage dialogue among the Africans so that at least we can be able to find an African solutions to the problems of the African nations. And that shows to me that the message that Egypt came to the leadership of South Sudan is with a message of you are supposed to support us in our quest to put our demands against the Egyptians in the project of the great Renaissance, dam, and because Salva Kiir wanted to play that a cunning role, they will not say something that will anger those leaders. And of course, we also heard, from the news outlets that the former deputy, prime minister, and the guy that is, in charge of the Tigrayan, is in Juba. Okay, he's in Juba. So if there is this tripartite relationship in the issues of causing insecurity within Ethiopia, then you can also understand that the Ethiopians are not also going to hold back and see to it that the relationship between their countries and that of Sudan or South Sudan will just be a normal relationship. We will in the future see some diplomatic hiccups here and there, but when you look at the interests of Egypt with regards to the current visitations, the writings are really on the wall. The writings are really on the wall, because currently the state of affairs is that there is a hiccups between Egypt and Ethiopia with regards to the dam, with regards to the filling of the dam. So Egypt wanted some sympathy. Egypt wanted some allies that can be able to stand with them in the event, they were to go back, for example, to the negotiation. And like you said, the Nile Basin Initiative, there is a talks, because people are saying that the only way that they can be able to resolve this agreement is to come so that they can be able to negotiate and find a meaningful solution, out of this current disagreement that is between the Ethiopia and Egypt over the issues of water. And like I said, Egypt has already declared that the issue of water is an existential threat to their interests, because they are going to lose, like I said, 25% of 20 or 25% of the water that will be coming from the Ethiopian islands, because we know that the Ethiopian highland or the Blue Nile is contributing to 80% of the water that is coming to the Nile. So let us not make a mistake that Egypt came only to safeguard its interests. And so when you ask again, what is our interest, here as a people of South Sudan?
And I think our interest should also lie in the sense that, we need to understand that as members in the downstream component of the riparian states that are using the Nile, we also have strategic projects in our dams. And whether this is the Fuller 3 or Fuller 2 or 3, or whether this is a Baden, or whether this is a Lucky, we need a source of electricity that we need to continue to have. And the only way we can be able to unleash the potentials of this country is to build a dam, so that this dam can also fuel towards our growth. We need to embark on agriculture. And the only way we can be able to embark on agriculture is to use the Nile water, and it is in our strategic interest that we need also to take this water to areas that does not have, continuous source of water. Then we will have an all-season production from South Sudan, so that we can be able to be a self-sufficient, country. It is in our interest that we need also to understand who are our friends and who are our allies in the region, because we still know that we as a people of South Sudan, we have hiccups with the North Sudan. Today in the north, there are areas like Kafir, Kenyi, Hofra Nihas, Magenis, Jebelen. These are contested. Even Abyei is still a contested area. Okay, do we have to buy into the same empty rhetoric like the ones of Tutkew, as if we do not have any problem with the Sudan before? I think it is a naivety of the first order. We need to revisit this strategic interest. We are supposed to understand that as South Sudanese, we also have, the right to a peaceful South Sudan, so that our areas may not also be used as a theater of war, because we are to be afraid in the event, for example, war is to break out. What will be the ramification to our people? This is some of the things that we have to worry. This is some of the things that the leadership of this country must be aware of. And when you say that, we need not to support, we need an African solutions to these problems, that does not mean that, you must create this stability, because this creation of the stability may generate also a reciprocal, counter reaction on both sides. So whatever has been said about the development of the people, and even if we are to say, for example, engage in a military or cooperation, who do you think is going to benefit from this military cooperation? And like we said, and that is what General Yien has said, earlier, that a military cooperation between South Sudan will give this country and unhindered access to South Sudan, to safeguard their interests. And you cannot be able to say nothing. And the worries will be what will happen in the event we decided also to go contrary to this. Will the same military, a mechanism that was built, will it not be used against us? I think the answer is that, we will see a force that is so ready to engage us. And so when I agree with Khalid about the East African region and the Horn of Africa, the war in the area will destabilize this region. It will destabilize this region. Now there is a problem in South Sudan. There is a problem in Sudan. Now there is an escalation of a problem in Egypt. We never know what will happen to Uganda in the aftermath of the elections of 2021, 14th January. In the event chaos happen, the region will be in turmoil. All the members that are in the Nile, they will basically be in war, because Congo is not stable. As we saw it speak,
there was a problem in Burundi. It is only Tanzania and Kenya. You know, and what will happen if there is a war that may happen between Ethiopia and Egypt because of this, allies and friendship? You know, did we think about it? So it is not about, because I see people, South Sudan has the right to boost its, foreign policies, make strategic, defense cooperation agreements with countries. But you need to be very careful and mindful of which country are you making and what is the ramifications to even your friends and allies, because what will happen if Uganda decided to build that dam in Karuma? Will Egypt threaten Uganda? And will South Sudan be used as a hub to achieve this? These are questions that needs answers, from us as a country. And so when we come here to sit and analyze and discuss, about these things, is because we are so worried about the future of our country that we are seeing, fading away. So it is very important that we choose who are our allies, who are our friends, and who are our supporters, and who is our strategic partner in the issues of our development in our country. Yeah. So I'll leave it at that. Yeah, thank you باشمهندس دومينيك. افتكر ان احنا نجي هنا عندي اخر فيديو داير نشغله لخالد بعداك نحن يعني خلينا اشكرك. في فيديو تقريبا 4 دقائق خالد just share it, send it to me. It's about 4 minutes. بعداك نحن نختم الحلقة. We will continue on inshallah on Thursday, sorry. كان في سؤال مطروح من الأخوة معدي البرنامج المناقشة، إنه هل القيادة السياسية في جوبا هي عارفة بتعمل في شنو أو الاتجاهات اللي بتتحرك فيها وآثارها وسلبياتها، أم أنها بتتحرك نتيجة لمصالحها السياسية وبس؟ ده كان السؤال العام كده. الإجابة إنه بالتأكيد إنه القيادة السياسية الرسمية لجنوب السودان بتعمل وفق رواها وتقديراتها للمصلحة الوطنية الجنوبية، وما بالضروري إنه نحن نوصف الرؤى دي والتقديرات بأنها سليمة، لكن الواجب يحتم على كل الاتجاهات إنه تطرح كل الاتجاهات البعنية، كل القوى السياسية الجنوبية والمهنية وغيرها والمدنية، إنها تطرح الحاجة اللي بترى إنها صحيحة في كل المجالات والموضوعات، وإنها تقدم ما يمكن تسميته ببرنامج سياسي بديل، ولازم يكون برنامج قوي وسليم يحقق المصلحة الحقيقية، ويعين برضو في إنه الناس ما تتورط في أي مشكلات من أي نوع. وعندما نتحدث عن برنامج سياسي بديل، فذلك يمكن أن تتبناه نفس الحكومة الموجودة حاليا في جنوب السودان للخروج من الأزمات المحتملة. يعني في سؤال أخير عن تصريحات والي النيل الأبيض السيد إسماعيل وراق يوم الخميس الموافق 26 نوفمبر 2020 حول فتح المعابر بين دولة جنوب السودان ودولة السودان، إنه السيد الوالي نسب له إنه ذكر إنه يعني ما بيتم فتح المعابر إلا بعد ترسيم الحدود. كان في سؤال زي ده، فالمهم إنه الإجابة على القصة دي إنه فتح المعابر ما عنده صلة يا إخواننا بعملية ترسيم الحدود، وما مفروض
انه يتعطل او تتعطل عمليه فتح المعابر ربطا بعمليه فتح الحدود، بعمليه ترسيم الحدود، الا اذا كان في نوايا بتاعت مغايضه عبر الضغط او في تفكير نحو تحقيق مكسب في موضوع ترسيم الحدود مقابل فتح المعابر. في الحاله دي بيبقى الموضوع شكله ثاني، وبنقدر نوصفه بانه موضوع غير اخلاقي طالما انه في مقابل معين وطالما في ضغط لتنفيذ الموضوع ده. عموما في نهايه الافاده بتاعتنا اللي نرجو انها ما تكون طويله عليكم، يعني نشكر كل الاخوه والاخوات في منبر صوت الجماهير، ونتمنى ان تكون افادتنا يعني فيها جديد وفيها ما يعين على قراءة المشهد العام بالاستناد على المعطيات الموجودة للزيارة الأخيرة للرئيس المصري عبد الفتاح السيسي لعاصمة جنوب السودان جوبا، ومآلات تلك الزيارة التي نرجو أن تكون في اتجاه الخير والسلام والأمن الشامل في المنطقة. شكرا كثيرا. شكرا جزيلا. شكرا شكرا جزيلا أستاذ خالد. أنت قاعد تضحك على دومينيك. أنا أفتكر اللي جابته أجاب لسؤالين مهمين جدا. السؤال الأخير اللي جاوب عليه ده سؤال تقريبا رقم 24 والله بتاعتنا عندي في الغائبة بتاعت الأسئلة. أنت ما تعلق على الكلام ده إلا يوم في الحلقة الجاية اللي أنت هتجي فوقه أنت وجنرال ين، وزي ما أنا قلت أنا أحاول ننسق يكون بالصباح، يعني الصباح عندي هنا ويكون لكم هناك تقريبا مع النهار كده. اي ويش انه يكون يوم الخميس. انا الجدول بتاعي يوم الخميس ما فيه شغل بعد بكره. اي ويش انه نحن نتكلم مع ينو لنا الحلقه على اساس يتم الاجابه على باقي الاسئله. ونحن ماشيين نختم. انا داير اقول للمشاهدين برضه انه الفيديوهات بتاعت استاذ خالد محمد طه الكاتب والصحفي والناشط انا نزلتهم في صفحتي، بنزلهم بعدين بعمل لهم مونتاج كلهم بجمعهم كلهم في الفيديو واحد. بس عندنا مشكله في الشيرنج او بوستنج في فويس اوف بيبل فورم. الناس المتابعين لصوت الشعب اللهم فريند لصوت الشعب في فيسبوك البيج الرسمي، انتم ممكن تمشوا هناك هتلقوا الفيديو ده انا انزله هناك، وبرضه انا احاول انزله في صفحتي الشخصيه الناس المتابعين. باشمهندس داير اديك 3 minutes only تعمل ذا لاست كومنت، وانا بدي اتعلق على الكلام الاخير ده لكن ده خلوه ليوم الخميس، ولا ندي 5 دقائق بس يا دومينيك. تفضل تعلق على الكلام ده وبعد ذلك تقول كلامك الاخير لحد هنا نواصل يوم الخميس. اي والله شكرا. هو يعني خلينا نشكر خالد حقيقه، يعني هو قال كلام يعني كلام مهم جدا. يعني احنا احنا قاعدين نقول انه لدى كل دوله في what you call strategic interest بتاعت كل دوله، والناس القاعدين في مقاليد بتاع حكم ينبغي عليهم هم عشان ما يعرفوا ما هي المهم بالنسبه لهم. It is very important for us to know. But if you look at South Sudan, the other political parties are not even within the parameters. يعني عشان انت مثلا والله يا اخي دوله زي جنوب السودان ده فيها مشاركه فعاله من باقي القوى السياسيه ومجتمعات المدني، دي ما في. بالدليل حتى
يعني اعلاميين ذاتهم طردوه. يعني في ناس معينين كده يمين بالله قالوا لهم تعالوا come and enjoy this kind of show. The rest of the people, you know, they were not even there to be considered. So muhim in أنه we as people will continue to tell them the trajectory with which we are seeing the events that are unfolding in our country. وده كلام مهم. أنه كل قوة سياسية must put a very strong voice in everything that is happening, especially الناس في المعارضة, because المعارضة is a mirror image of whatever is happening in South Sudan. Because if we do not talk about these things, none of the people that are in Juba will continue to talk about it. They will only dance into the tunes of those guys that are in Juba. يلا بعد ذاك يعني في النهاية هيورطونا, لأنه أنت لو شفت أخوي إدوارد في الفترات اللي احنا كنا قاعدين نتكلم فوق في كم قروش يعني حكومة ده تم سلفوها من دول. هل احنا كنا بنعرف منو سلف القروش ده وقروش ده لما جابوها اتعمل بشنو؟ لكن انت لو انت شفت الحاجه الوحيده احنا بنعرفه انه كشعب بتاع جنوب السودان ملزم علينا بكره انه احنا ندفع قروش دي. Okay, so we are going to pay these things. So it is important for us as the people of South Sudan now to put the government through checks and balance on everything that they wanted to do. أما الكلام اللي هو قال كلام بتاع الحدود, it is a very important thing. أنا يوم ده قلت الكلام ده أنه أكيد الوالد ده ممكن ده بقايا بتاع مؤتمر وطني وعناصر بتاع كيزان وكده, لأنه دي نفس الكلام اللي عمر بشير قال, لأنه ربط الحدود الحدود بمسائل أخرى. وحقيقة يعني هي كان قفل تعسفي جدا, حتى حما المنتجات السودانية ما تخش لجنوب السودان, بالدليل أنه يعني السودانيين ذاته حتى بيجي جنوب ما فيش التجارة بيجي الحاجات لما بيجي في جنوب السودان بيجي عند التهارب والتحريب يعني كويس. دي ما مفترض الكلام ده تحصل, لأنه كده شوف المنتجات اللي كان في السودان, تفتكر المنتجات بتاع السودان ده بيمشي وين؟ يا مشى غرب ويا جاي جنوب السودان ويا مشى شرق. انت قفلت 12 مليون نسمة كويس, دي بقى سوق. لأنه الكلام ده لما اتعملت يعني نتار نتيجة للتار الاستغلال بتاع الجنوب. أنا بضرك بعدين خلينا أشوفك, أنا أشوف إنك أنت هتعيش إزاي. قفلوا شفت السلع الضرورية في الحياة, قفل لك مثلا حتى البنزين قفلوها, بقى ما قاعد تجي أسمنتي ما قاعد تجي. لكن جنوب السودان عمل شنو؟ فتح أبواب بتاعت يوغندا, فتح أبواب بتاعت كينيا, وفتح أبواب بتاعت دبي. يعني القروش الكثير اللي كان بيمشي في دول بتاعت جوار يوغندا وبتاع ده, القروش ده كان أولى به السودانيين. فدي الحاجات الحكومة في السودان صارت تعرف. يعني حتى الزول الوالده هو يعني أنا ما أقدر أوصفه بأنه زول غبي. في النقطة دي يا باشمهندس, زماني ماشي يوم الخميس انت هترد على السؤال ده, سو تفضل. انا خليني اشكرك لانه فعلا زمنك بقى ماشي واحنا زماننا ذاته كمان بقى قاعد تمشي, لكن يعني ان شاء الله حنجي في الحلقه الجايه عشان بعد ذاك احنا نجي نرد لباقي الاسئله. لكن من خلال الكلام اللي احنا قلنا ده, كلام اللي قال خالد, كلام اللي قال المستفيد الاول والكبير هو مصر, لانه مصر عنده حاجته في المويه. وصفوا بالتحديد, تحديد وجودي, ودي عمليه خطير على الشعب بتاع جنوب السودان. هم يعرفوا انه لدى مصر ممكن يعمل اي حاجه, زي ما خالد قال اذا ادى انه هو يزازع امن بتاع اثيوبيا, هو ممكن يعمل في سبيل انه هو يحافظ الامن القومي المصري المتواجده في المياه بتاعت النيل. انا خليني اشكرك
ونشكر شعب جنوب السودان تابعونا الى وقت الحاضر. لكن يعني كجنوبيين السودانيين هنا لازم نفترض نعرف ما هي الاستراتيجيه الامن القومي والاستراتيجي لجنوب السودان هو شنو، عشان بعدك احنا كلنا نقوم نحافظ عليه وهنا نقوم ندافع كشعب بتاع وطن الواحد وليس حكومه. لانه لو اندلع الحرب في النهايه بتاع المطاف ما كلنا حنمشي مشاكل، مش كده؟ وبالتالي يعني في حاجات ما بتاع حكومه براو، في حاجات يعني بهم الشعب وبهم الجيل اللي حتى ما يتولد لايامات اللي بتجي. لانه البوبوليشن بتاع جنوب السودان بالمناسبه هو بوبوليشن صغير جدا. العمر بيتراوح من 20 ل 30 والبرسنتج النسبه المئويه بتاعه هو 70%. كويس؟ So our population is a very young population that need to be protected. So when we talk about future generations, we are mindful of the fact that the generation that is now will have to be worried about in 10 to 20 years to come. So I thank you so very much, my brother. شكرا جزيلا. شكرا جزيلا باشمهندس دومينيك. خلوني نيابة إدارة صوت الشعب خلينا نشكر باشمهندس دومينيك للزمن بتاعه والالتزام بتاعه كمان بزمن. هو كان قاعد معي في الاستديو 3 ساعات ودقيقتين. شكرا لك رفيق وصديق باشمهندس دومينيك للشغل الجميل ولالتزامك، يعني ما قاعد تغزلنا دائما. خلينا نشكر أستاذ سامويل وجاء وطلع. خلينا نشكر برضو أستاذ يين ماسيو أو رفيق كومراد يين ماسيو. للأسف الشديد عنده مشاكل بتاعة الإنترنت ولذلك جاء راجع تاني وطلع وجاء راجع، كان في مشكلة. برضو خلينا أشكر أستاذ خالد محمد طه وكاتب وصحفي ومحلل ومتخصص في شأن القرن الأفريقي. برغم إنه الشبكة بتاعه ما كان كويس في السودان، لكن هو استطاع أن يعني يسجل لنا فيديوهات من خلال التلفون بتاعه ويجاوب على بعض الأسئلة، وزي ما أنتم قبل شغلنا لكم الإجابات بتاعه ونزلناها لكم في صفحتي برضو الخاصة، وبرضو نعمل له مونتاج وننزله في الصفحة الرسمية بتاعت صوت الشعب. أنا داير نعمل ريماين للمشاهدين برضو إنه خليكم يا جماعة الناس ممكن يا ريت تعملوا اشتراك في الصفحة بتاعنا في يوتيوب، مهم جدا مهم جدا نحن محتاجين له. وبرضو الناس ما تنسى يعني تعمل لايك للصفحة بتاعت منبر صوت الشعب في فيسبوك. عندنا بيج تاني اسمه صوت الشعب في فيسبوك، صوت الشعب لكن بالعربي لكن مكتوب بالانجليزي منبر صوت الشعب. علقوا عليه يا واسع اننا بننزل فيه بعض المعلومات وكده. خلينا نشكركم. برضو انا بعتذر لماي كومراد شارلز تايلي. Actually the video is supposed to be 2 hours but because of actually internet and the guests they keep dropping, coming and going outside, that's why when the Yien come back again, so we extended the video for another 1 hour. And very unfortunate actually his internet did not allow him to stay on in the studio. نعتذر لكل زول كان داير يخش وهو ما قدر يخش. انا بعتذر لكم. انا الفيديو ده انا كنت خدته بالفتره ده، هنتواصل ان شاء الله في نفس الحلقه. انا واصل الحلقه الثانيه من التوبيك يوم الخميس. يوم الخميس. الحاجه الثانيه برضو المعلومه دي رديه للناس، انا بكون عندي حلقه ثانيه برضو بعدين مساء. في حلقه ثانيه مساء يعني متاخر شويه زي الساعه 8 كده ولا 7. انا اتكلم برضو عن قضيه اجتماعيه بتواجه ابناء جنوب السودان الموجودين في الدياسبرا. I will actually discuss that topic this evening because ده وقت اللي انا شايفه انا ممكن I have a lot of topic داير اناقشهم، لكن ده بالذات انا بناقشه بعدين المساء اللي هو related to a topic او فيديو بتاع اخونا سنتني كول ان شاء الله. I will discuss it this evening. So خلينا نشكركم جميعا. انا بشكر المشاهدين بتاع صوت الشعب، وانا بشكر كل ابناء جنوب السودان وكل السودانيين اللي شاهدوا هذا الفيديو. ما تنسوا برضو تعملوا شير للحلقه بتاعتنا، يعني كل زول عمل شير للحلقه، وما تنسى تعمل لايك في الصفحه بتاعنا في فيسبوك وكذلك في يوتيوب.
you have a good night. الناس بتاعنا في جنوب السودان بنقول لكم good night. نقول لكم good night الناس بتاعنا في السودان وفي مصر، والناس بتاعنا في أمريكا نقول لكم good evening، وفي كندا good evening، وفي استراليا نقول لكم good morning. And شكرا جزيلا. God bless South Sudan. Thank you.